اوكي، اهلا بيكم جميعا النهارده في اكتيفيتي جديده للايجيبشن ام اس شابتر التابع للجمعيه المصريه لامراض الاعصاب. الحقيقه انا يشرفني جدا ان انا انتروديوس اساتذتي الافاضل اللي هيديروا هذا اللقاء. هذا اللقاء هو سلسله من السلاسل الخاصه بالام اس شابتر اللي هي بتدعم الحاجات اللي هي غير مطروقه او اللي احنا مش بنتكلم فيها كتير، بنحاول ان احنا نتطرق اليها، نفوكس عليها عشان خاطر الكونتينيوس ميديكال ايديوكيشن. الموضوع بتاعنا النهارده على النيورو راديولوجي. كلنا عايزين ناخد التالنت بتاع how to read MRI of the brain and the spinal cord correctly, how to interpret the different lesions اللي فيه and to correlate these lesions into the clinical implication as clinical symptoms. الحقيقه ده الاوبجكتيف بتاع المحاضره بتاعتنا او السيشن بتاعتنا النهارده. Understanding the functional neuroanatomy of the brain, clinical implication of the lesions involving different brain and spinal cord regions, and the application بما اننا الMS chapter فالapplication of the CNS demyelinating disorders اللي يعني هتبقى في الويف الثانيه من المحاضره. يشرفني ويسعدني ان انا انتروديوس استاذي العظيم الاستاذ الدكتور البهي رضا برنس عالم الاعصاب. الاستاذ الدكتور البهي رضا هو الاستاذ الامراض المخ والاعصاب جامعه الازهر ورئيس القسم الاسبق وعميد كليه الطب الاسبق بجامعه الازهر، وهو رئيس الMS شابتر التابع للجمعيه المصريه للاعصاب. هيقول لنا كلمه وهينتروديوس الدكتور ابو الوفا. يسعدني ايضا ويشرفني تقدمه استاذي الدكتور الجميل العظيم استاذ الدكتور ماجد عبد النصير، استاذ ورئيس قسم الاعصاب السابق في القصر العيني ورئيس الجمعيه المصريه للمخ والاعصاب والطب النفسي وجراحه المخ والاعصاب ورئيس البان ارب. ايضا استاذي الفاضل العظيم الذي اكن له كل يعني المحبه وهو السند والداعم. ايضا يشرفنا وجود استاذ الدكتور هاني عارف الذي سيدير اللقاء وسينهي الجلسه. الاستاذ الدكتور هاني عارف هو استاذ ورئيس قسم المخ والاعصاب جامعه عين شمس، وهو سكرتير العام للجمعيه المصريه لامراض المخ والاعصاب ورئيس شعبه الستروك في الجمعيه المصريه للمخ والاعصاب. استاذ دكتور بهي رضا سيتفضل بالقاء الكلمه والتقديم. مساء الخير، كل سنه وحضراتكم طيبين. انا سعيد ان انا بلتقي بحضراتكم في بدايه MRI ورك شوب السبونسرد باي MS شابتر بالتعاون مع شركه نوفورتس، الشركه العزيزه على قلبنا كلنا. وطبعا حضراتكم عارفين ان MS شابتر ده بارت جزء من الجمعيه الام بتاعتنا. وكل سنه وانتم طيبين، الشتاء دخل وانتم شايفين انا متكلفت ازاي ولابس ازاي، فكل سنه وحضراتكم طيبين جميعا، ويا رب السنه تبقى تخلص حلوه وتبتدي سنه جميله وتكون ربنا شفى كل العيانين من الكورونا وعدت ايام تكون ايام حلوه علينا كلنا. طبعا احنا هنتكلم على MRI واهميته في الورك شوب، وهيشتغل هو عباره عن 6 سيشنز. الدكتور اللي هيتكلم فيها الدكتور ابو الوفا. الدكتور ابو الوفا من نجوم الصاعده الواعده في المجال بتاع النيرولوجي، واخترنا له MRI بالذات علشان هو كان حضر MS نيورو ايميجينج ريسيرش يونت في سان رافاييلو في ايطاليا سنتين مع دكتور فليبي، وهيكلمنا في السيشنز دي كلها عن MRI في النيرولوجي عموما. طبعا بصفتنا يعني مهتمين بالMS في الشابتر بتاعنا. طبعا زي ما حضراتكم عارفين ان الMS ده is a clinical entity. clinical entity بتشخص ان two attacks disseminated in time disseminated in space، ولكن اغلب الحالات بتيجي في الاول خالص زي ما بنحطها على انها clinical isolated syndrome. وزي ما حضراتكم عارفين زيي واكتر مني كمان ان الMS ده ممكن يتشخص بالMRI disseminated in time disseminated in space وبطريقه سهله جدا جدا، وبالتالي نقدر نوصل للdiagnosis as early as possible to delay the complication as early as possible. وهيتكلم على كل حاجه، هنبتدي بالMS وبعدين هيتكلم على كل الديزيزز من اولها لاخرها،
كل بقى النيورولوجيكال ديس اوردرز من اولها لاخرها، ونشوفها من اولها لاخرها ويفيدنا. فنشكره جدا على مجهوده الفذ اللي هيعمله لنا، ونشكر شركه نوفارتس على تعاونها وعلى راسهم الدكتور اسامه، ونتمنى لكم ورك شوب سعيد وكل سنه وحضراتكم طيب. هقدم استاذي العزيز دكتور ماجد لتقدمه الدكتور محمد ابو الوفا ضيف النهارده. اتفضل دكتور ماجد. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني الأول تحياتي لكل الحضور. في الأول بحب أشكر MS تشابتر بقيادة ورئاسة الأستاذ الدكتور بهي رضا وسكرتارية الدكتورة نيفين محي. الحقيقة هذا التشابتر الحقيقة من أنشط التشابترز اللي موجودة في الجمعية المصرية للأمراض العصبية والنفسية وجراحة الأعصاب، وأكيد برئاسة الدكتور بهي ودينامو المحرك الدكتورة نيفين. الدكتورة نيفين الحقيقة أنا مش عايز أقول إن أنا بفرملها كتير، يعني هي يعني عايزة تنطلق دايما وتبقى تعمل نشاطات، والحقيقة very very active. بشكرها جدا جدا على تنظيم هذه الويفز من الحاجة اللي احنا كلنا كنيورولوجيست الحقيقة بنحتاجها دايما، انه نختار حد من ال very eminent experienced person في مجال ال MRI of the brain اللي هو الدكتور محمد ابو الوفا. فالحقيقة الدكتورة نيفين هي نسقت معاه تماما واتفقت معاه، ومحمد الحقيقة من الناس اللي ليهم باع زي ما الدكتور بهي قال كده، دارس الحتة دي كويس قوي، وهو يعني حرفته في الموضوع ده. بنشكره انه اقتطع من وقته عشان يدينا الخلاصة العلمية الجميلة في حتة مكان وسبجكت احنا الحقيقة كلنا looking forward ان احنا نتعلم فيه اكتر ونسمع فيه اكتر. فبشكر الاستاذ الدكتور بهي جدا، بشكر الاستاذ الدكتوره نيفين جدا، وطبعا بشكر محمد جدا على مجهوده معانا، بالرغم ان هو يعني بعيد عننا مسافة لكن قريب مننا جدا في القلب. يعني بتوجه بخالص الشكر لشركة نوفارتس الحقيقة، لان هم من النادر ان انت تلاقي في فارماسيوتيكال كومباني بتعمل اكتيفيتي ما فيهاش ما لهاش فيها يعني purely educational، يعني هو كلام عن الام ار اي. فالحقيقه انهم يعملوا سبونسرنج ل complete educational course ده الحقيقه شيء يشكروا عليه جدا. بشكر التيم كله بتاع نوفارتس الحقيقه على تعاونهم عموما معانا في الجمعيه المصريه، وتعاونهم بصفه خاصه مع الام اس تشابتر، وطبعا ليهم تعاون مع الهيدك تشابتر. لكن الحقيقه نوفارتس عمرنا ما في الجمعيه المصريه طلبنا منهم اي طلب، الى الحقيقه كانوا معانا، فانا بشكرهم جدا جدا. يعني طبعا لازم اشكر مصر 2000، وزي ما بقول في كل مؤتمراتنا اللي بننظمها ومصر 2000 بتتولى الاي تي كوميونيكيشن، الحقيقه ما بقاش قلقان خالص خالص خالص، يعني في وجودهم كلهم الفريق كله الحقيقه ممتازين جدا، واللي اتلسع من الشوربه ينفخ في الزبادي. انا الحقيقه من كتر ما حضرنا في فتره الكورونا الماضيه ويبينارز واونلاين ميتينجز وكده، فجربنا شركات من الخليج وشركات اجنبي وشركات انجليزي وشركات مش عارف ايه. الحقيقه لم اجد اي فاسيليتيز وتسهيلات لمواضيع وسهوله في الاداء زي ما لقيته مع مصر 2000. فلابد ان احنا نشكرهم ونتوجه لهم بخالص الشكر. شكرا يا دكتوره نيفين جدا، ويعني اعتقد هتبتدي بقى ان شاء الله الجلسه العلميه. اتفضلي.
شكرا دكتور ماجد على الكلام الجميل اللي حضرتك قلته ده، اللي هو الحقيقه بيشجع الواحد وبينكرج ان هو يكمل اكتر واكتر. ثانك يو سو ماتش للكلمات الجميله. دكتور محمد ابو الوفا دلوقتي يبتدي السيشن الخاصه بالبيزك نيورو اناتومي. اتفضل دكتور محمد. مساء الخير، السلام عليكم جميعا. ازيكم جميعا. انا شاكر جدا جدا للدعوه للحضور النهارده، وبصراحه يعني انا كنت لسه بتكلم مع دكتوره نيفين، يعني حاسس ان انا متدلع جدا، يعني كتر خيرها بدعوه كريمه، يعني ان احنا نبتدي نرتب ايميجنج ورك شوب بالطريقه اللي ان شاء الله يعني ننتهجها يعني الاسابيع اللي جايه. ويعني وحضور دكتور ماجد ودكتور هاني ودكتور بهي ودكتوره نيفين يعني فعلا مدلل يعني. وبعدين هو برضو يعني في ديسكليمر مهم، انا still too far من ان انا مثلا اكون اكسبرت، او ان انا يعني ابقى يتقال الكلمه دي. انا بتعلم as I go through زي وزي كل زمايلي يعني. الحمد لله. بس انا اتيحت لي فرصه بسيطه ان انا يعني اخد ابقى exposed على international level في منطقه التصلب المتعدد. وكان بدايه يعني بدايه تدريبي كان في منطقه فيها في سنتر، زي ما كان تفضل الدكتور بهي قال، مركزين قوي في النيورو ايميجنج. والنيورو ايميجنج كان السنتر عندهم في الجامعه ديت كان من الحاجات المهمه قوي بالنسبه لهم، لان هو ليه بابليكيشن وايز كان برودكتيف جدا، والناس اللي شغاله فيه متمكنه يعني. فالحمد لله الفتره اللي قعدت فيها اتعلمت فيها كويس، او يعني اتعلمت فيها بعض الحاجات اللي خلتني يعني تولز ان انا اتعلم بيها. لا ده اللي اقدر اقوله، وده اللي بحاول اوصله من اي كوميونيكيشن في الام ار اي. هو انا مش يعني مش هدفي خالص من الكلمتين اللي ان شاء الله يعني نتكلم فيهم الفتره دي ان انت ان انا اضيف معلومه جديده قد ما اضيف تول، منتال تول لو اقدر اقول، يعني ان انت تقدر من خلال الممارسه العاديه لينا كلنا كنيورولوجيست ان احنا نقدر نطور الفيجوال ثينكينج بتاعنا في الام ار اي، والابيليتي تو دايجنوز او تو ميك ا ديسيجن بيست اون ايميجنج، بالذات لما يكون الكلينيكال ديسيجن مبني على او الايميجنج هيبقى مفيد فيه. لان ده مش دايما كل الديسكليمر المهم، وده اللي دايما بتعلمه يعني من استاذي الدكتور بهي رضا. دكتور بهي يعني انا ما اقدرش يعني اتكلم في اي مجال او في اي مكان من غير ما اشكره، ولان هو يعني فعلا تجاوز مرحله الاستاذ والمعلم للاب يعني. وهو يعني تاج راسي وتاج راس طب الاعصاب في جامعه الازهر، وهفضل دايما اشكره انا واولادي طول عمري يعني ان شاء الله يعني. انا مش هطول. دكتور محمد بعد اذن حضرتك، بس احنا معانا ضيوف اجانب، فبليز الساينتفك بارت يبقى كله ان انجلش، لان هم بيطلبوا بالحاح ومتاثرين، هم مش فاهمين اللي بيحصل. حاضر. اول تراي يعني عينيا حاضر. I will do my best in interpreting basic concepts in English. بس يعني pardon me if I used some Arabic jargon in the middle. يعني for the sake of simplicity, but for the main major concepts, I will do this in English language as much as I could. يعني still I crumble with my English. So احنا هنبتدي على طول. I will pardon me, the introduction is I prepared some philosophical introduction, if I would say, and it will be faster, not necessarily anything else. Faster if I spoke it in Arabic, so I'll pursue in this way, and we will go directly into the scientific part in English. So أنا هبتدي screen sharing سريعا. just for double check، احنا شايفين يا جماعه السكرين واضحه قدامكم والصوت واضح؟ Yes dear, but in English. Yes. Okay. So in today's session we will speak about something that's not at all new to you. We will speak in the basic anatomical atlas that we used to learn and that we have been learning in anatomy in the previous medical education. The problem with clinical practice is that we were directly immersed into the imaging and clinical practice without
being prepared for transferring what we have been learning from an anatomical atlas as written in the textbooks into a cross-sectional atlas, which is which is the images that appears in the MRI or the CT. So this makes some consideration, not necessarily problems, but if we are not fully aware of the cross-sectional anatomy, this makes some misinterpretations, if I would say, in imaging, especially when you are directly immersed to interpret pathology without referring to the basics of anatomy. So I will go briefly into these brief objectives for my talk. First and most important, this is not a presentation for you to take notes and to record some important medical tips and tricks or so. This is just a visual training. احنا كل المطلوب ان الواحد مركز بعينه كويس ومش اكتر من كده. And second is in pathology, as I would like to understand, is viewed as an altered anatomy. So if you are not fully comprehending anatomy, and if you are not fully oriented with the anatomy, definitely when you are seeing a pathology, you are missing parts of it. So the best, or I think the only way to understand pathology in a good way is that you understand how the anatomy altered to a pathological form. النقطة برضو مهمة in anatomy or pathology is not always a signal change if in MRI, and you are not able to pursue into a proper understanding without comprehending in that alteration in shape, size, and relations to surrounding structures leads to are also forms of pathological changes. And this also happens not necessarily in the focus that shows the altered signal, but some changes that happens in the surrounding normal anatomy also change in response to the presence of pathology. So when you are just comprehending all these, you are much better able to capture what exactly is going inside a brain or a spinal cord or whatever. And lastly, and even probably the most important, we are at the very end, we are clinicians and we are neurologists, and this the aim of this workshop is not to replace the radiologist or to hold a small radiologist inside your brain so that you can go without. Definitely this is not the case, and the proper value of this information just to help you to pursue your clinical practice in a good way, as we will see as we go through. For one important issue is that you in the anatomical atlases in the textbooks, you definitely know the orientation, you know the anterior, posterior, right, left, and in practice in imaging, it's not the same. It's not the same as in the atlas, because sometimes the orientation of the slices are different. The position of the patient is different. Like, for example, on your left-hand side, this is a CT of the orientation of the CT. So the CT orients the slides so that you minimize the bone, which renders too many artifacts. So he tries to orient the slides so that it bypasses the skull base, which is causing too many artifacts. This problem doesn't persist into an MRI image, so the orientation of the slides is slightly different from the CT, and you may be preserving the anterior and posterior axis, but like for some structures will go up and some structures will go down with deviation of the plane, and you will not be helping it much without getting into the closer relationships. انا هقول ده برضو بالعربي سريعا. انت احنا معتمدين بشكل اساسي يا جماعه على الريليشنال اناتومي، اللي هو relation of a structure to another structure، مش مجرد الاكسيز، مش مجرد اللي هو الانتيريور posterior right left superior inferior.
في الاشعه it's quite important ان احنا ناخد الريليشنز، لان مش دايما الاشعه بتتحط في الستاندرد سبيس، مش دايما الاشعه الفيلم اللي قدامي او التيشو اللي قدامي محطوط ان ستاندرد سبيس، فاحيانا ده بيعمل مشاكل. فاحنا السرفايفل الاساسي عشان ابقى فاهم انا فين معتمد على الريليشنز بتاعت السراوندنجز. زي ده مثلا، ده one quiet example. This is a very small ischemic lesion. This is how it shows itself in the CT, which looks like frontal, and in an MRI looks more posteriorly and looks like as if it is parietal, if I would say. But at the very far end, we are able to localize it as frontal or parietal according to the sulci and gyri. For example, this particular patient, we can see this is the central sulcus, and definitely as long as the lesion is anterior to the central sulcus, so this is a frontal lesion. This is just one example about it. And just pardon me for introducing this in Arabic. هو القصة دي أنا قريتها زمان قوي عن بيولوجيست ابتدى التدريب بتاعه، فكان بيشتغل في المارين بيولوجي يعني، وكان الانستراكتور بتاعه اول ما ابتدى حط اداله، قال له انت عايز تبتدي امتى؟ قال له عايز ابتدي دلوقتي. فاداله سمكه وقال له لاحظ السمكه ديت، observe this fish ونتقابل تاني. ففات يومين ثلاثه ورجع له تاني، فكتب له مثلا زي ورقه كده، فقال له قال له انا خلاص بصيت عليها وسجلت كل الملاحظات بتاعتها. فقال له لا انت لسه ما لاحظتهاش. فرجعه تاني، رجعه اسبوع، وبعدين رجعه 2، وبعدين رجعه شهر، وكل مره كان بيرجع له التفاصيل اكتر من الاول عن نفس السمكه. كل مره بقى حاطط الجار قدامه اللي فيه الفورمالين اللي فيه السمكه، كل مره يبص قدام، يبص على السمكه ويلاحظ فيها تفاصيل اكتر. مره يلاحظ ان بدل ان الشيلز الخارجيه مثلا بقى حجمها اكبر شويه قدام عن ورا، ان اللون بتاعها بيفيد مثلا يمين عن شمال، ان العين اليمين مش شبه العين الشمال قوي، فيها ديفرنس. ابتدى حط على مدار شهر مش عايز يخليه يمسك حاجه الا سمكه واحده بس. ولما خلص الشهر دوت كان معاه تقريبا يعني قد اللي كان كتبه اول مره مثلا 15 20 مره، تفاصيل كتيره قوي. اول لما ابتدى يشوف اسماك تانية، ابتدى يحط كل التفاصيل اللي كان شايفها في السمكه الاولانيه يقارن بيها الاسماك التانية. فبقى من ملاحظه واحده، من بيرفكت اوبزرفيشن، من ملاحظه حاجه واحده بس بطريقه اعمق، قدر يوصل لتفاصيل كتير، وقدر يبقى ياخد الاكسبيرينس المطلوبه منه، مش انه يشوف كتير قوي قد ما هو يركز في حاجه واحده بس. وده اللي هنعمله ان شاء الله يعني بالنسبه للسيشن ديت. احنا كل اللي هنعمله احنا هنشوف anatomical structures و anatomical relations احنا كلنا عارفينها وحافظينها كويس قوي. المهم الراجل ده كان في نفس البرزنتيشن بتاعته، كان او في نفس في نفس السيشن الفتره اللي كان بيتدرب فيها، قال له الراجل الانستراكتور بتاعه قال له pencil is one of the best eyes. ف if you are able to draw something انت شفتها كويس، يعني انت شفت اللي انت بتبص عليه ده كويس. فتعالوا انا هجرب معاكم ونرسم برين ونشوف شكل البرين على زي ما احنا فاكرينه من الاناتومي شكله عامل ازاي. فخلينا نبتدي. ده مثلا ده الشكل السهل اللي احنا بنرسمه سريعا عن البرين. يعني ما هوش مثلا ده رسمه كروكيه شويه، يعني شبهه بس مش شبهه قوي. بس المين فيتشر فيه ان في سيلفيان فيشر، ان في المنطقه الكبيره ديت، فاحنا وفي فرونتال لوب وفي اوكسيبيتال لوب وفي تمبرال وفي بارايتال ورا. يعني تعالى نرسم فيه تفاصيل اكتر شويه جنبه. فده يعني نرسم هنا مثلا سنترال سالكس. انا وانا بتدرب او انا بشوف الاناتومي ما كنتش عارف قوي الريليشن بتاعه السنترال سالكس تو ذا سيلفيان فيشر، بس وانا برسم ابتديت لا هي موجوده فين، هي موجوده في اولها في اخرها في الوسط. دي تفصيله اكتر مش هعرف اجيبها مثلا غير وانا برسم. تعالى نرسم بس المين سالساي وجايراي، ودول اللي هندور عليهم في الاناتوميكال اطلس واحد ورا الثاني، و this is how we will survive في الاشعه يعني.
ده السنترال سالكس. اللي قدام السنترال سالكس ده الفرونتال لوب ديفينتلي، واللي وراه ده البارايتال لوب، والاوكسيبيتال لوب في ايماجينري لاين المفروض بينه وبين البارايتال لوب، وبعدين ده السيلفيان وراه التمبرال لوب، وراه التمبرال لوب. في بوست سنترال سالكس صغير، ويبقى هنا دي الموتور ستريب اللي هي اريا 4 اللي فيها الموتور كورتكس، ووراها برضو في بوست سنترال، ده بري سنترال عفوا الاولانيه، الثانيه بوست سنترال، ودي اللي وراها اللي بيبقى وراها السنسوري ستريب اللي هي اريا 3 1 2. الفرونتال لوب متقسم كالاتي، متقسم بتو سلساي كبار مقسمينه لثلاثه ستيشن انتو 3 ستيشنز، سوبيريور فرونتال جايروس والميدل فرونتال جايروس وانفيريور فرونتال جايروس. ده يبقى كده الفرونتال لوب. الفرونتال لوب متقسم بثلاثه سلساي كبار، هو حدوده البوستيريور هو السنترال سالكس، وفي موتور ستريب، وفي بعد كده 2 بيربنديكولار سلساي اللي هو من المقسمين الفرونتال لوب لسوبيريور وميدل وانفيريور فرونتال جايروي. البرايتال لوب امره اسهل شويه، متقسم بعد اللي هو فيه بوست سنترال سالكس اللي هي الرسمه السنسوري ستريب المنطقه الصغيره دي، وبعد كده كل اللي وراه متقسم بسالكس واحده بيربنديكولار عليها، اللي فوقيها اسمها سوبيريور بارايتال لوبيول، واللي تحتيها اسمها انفيريور بارايتال لوبيول. ده المين سكتش اللي بنحفظ عليه شكل البرين، وبنحفظ عليه اللي هي السنترز، الديفرنت سنترز اللي موجود عليه يعني. التمبرال لوب في تو سلساي مقسمينه لسوبيريور وميدل وانفيريور، بس هم فرونتال تمبرال جايراي، بس هم الكلينيكال ريليفنس بتاعتهم ما هماش زي مثلا السوبيريور فرونتال جايرس والميدل فرونتال جايرس. الميدل فرونتال جايرس مثلا فيها الفرونتال اي فيلد، في الفرونتال جايرس فيها بوكاز اريا، فالكلينيكال لوكاليزيشن بتاعهم ما هوش ريليفنت قوي، فانا مش هدخل في تفاصيلهم كتير قوي. وده شكلها زي ما كنا بنتكلم من لحظه. ده السنترال سالكس كويس، وده البري سنترال سالكس اللي واخد المنطقه البرتقاني ديت اللي هي الموتور ستريب اريا 4، وفي 3 سالساي 3 جايراي متقسمين بسوبيريور ميدل انفيريور زي جرين يلو اند بلو. البرايتال لوب تاني متقسم بوست سنترال، في سنسوري ستريب، وفي متقسم بانترا بارايتال سالكس. This is what's called السوبيريور بارايتال لوبيول وانفيريور بارايتال لوبيول. and the temporal lobe متقسم اللاترال سيرفيس بتاعه متقسم ل 3 different gyri. however مفيش strict localization in clinical practice. It's not mandatory to differentiate between each gyrus على الاقل in clinical practice يعني. فده الشكل العادي. طيب احنا معظم السلايدز اللي هتكلم عليها هتكلم على الاكزيال كاتس، لان الاكزيال كاتس هي اللي بناخد عليها السكرين الاساسيه كده اللي بنبص عليها على البرين سيرفيس. فاحنا هنمشي في الاناتوميكال اتلس، في الاناتوميك كروس سكشن الاناتوميكال اتلس هنمشي من فوق لتحت، وهنمشي في الاكزيال كاتس بشكل اساسي عشان نقدر لوك اوت ذيس ميجور سلساي. السلساي الكبار اللي احنا حطيناهم دول اللي هنفرق بيهم الديفرنت لوبس اوف ذا برين. هنقسم ده ل 3 ستيشنز. الستيشن الاولانيه اللي هي قبل ما يطلع اللاترال ventricle before the lateral ventricle starts to be shown in the images. المنطقه ديت mainly between the frontal lobe and the parietal lobe. So as a rule طالما اللاترال ventricle يا جماعه ما بانش، فاحنا بنتكلم يا اما parietal يا اما frontal. لو if the patient is not quite centralized الاكسس ممكن يوصل شويه كده، لو هيوصل هياخد حاجه ممكن ياخد occipital and this is not standard if I would say. بس في الاساس ان this is the frontoparietal area قبل before the emergence of or the appearance of the lateral ventricle into the axial cuts. المرحله رقم 2 السكند ستيج اول ما يبتدي يبان لي اللاترال ventricle في الصوره. دي باين فيها الفرونتال، باين فيها البارايتال، ابتدى يبان فيها السيلفيان فيشر لو واخدين بالكم. so what lies behind the Sylvian fissure دايما يبقى التمبرال لوب، وبعدين الاوكسيبيتال لوب. so المرحله الستيشن اللي بيبان فيها يا جماعه lateral ventricle بيبان فيها فرونتال، بيبان فيها بارايتال،
بيبان فيها temporal وبيبان فيها occipital. Then come the third stage. The third stage أول ما أقدر أشوف الانتيريور pole of the temporal lobe. This is for our sake. يعني ده this is not an anatomical reference and this is not a special reference. I will use this reference in the next slides. فاحنا بنتكلم على 3 مراحل. المرحله الاولانيه الفرونتو بارايتال، المرحله الثانيه المرحله اللي يبان فيها ابتدى يبان اللاترال ventricle and I cannot see the anterior pole of the temporal lobe. ودي اللي بيبان فيها الفرونتال والبارايتال والتمبرال والاوكسيبيتال as we will see in next few minutes. وبعدين المرحله الاخيره اللي بيبان فيها التمبرال بول بتاع التمبرال لوب، الانتيريور بول اوف ذا تمبرال لوب لحد ما يخلص البرين. This is the third stage. خلينا ناخد ده واحده واحده على هاي ريزوليوشن ايمج، ونحط ايدينا واحده واحده بس على الساي، فنقدر نقول دي اسمها سوبيريور فرونتال جايرس، دي اسمها سوبيريور بارايتال لوبيول او انفيريور بارايتال لوبيول، ونمشي واحده واحده مع بعض كاناتومي قبل ما نشوف عليه الافري داي باثولوجي ذات وي ايزلي دايجنوز، ونشوف قد ايه ممكن لما بس الواحد حاطط عينه على الاناتوميكال اكسيز او الاناتوميكال اورينتيشن ممكن الباثولوجي اللي كان بيشوفه قبل كده ممكن يبقى متغير شويه. فانا هستخدم عفوا خلينا نبدا عفوا هناخد سلايد ثانيه، برزنتيشن ثانيه. كويس. ده سمبل اناتوميكال، ده سمبل 3 دي تي 1. تي 1 عادي خالص زي اللي بنستخدمه in everyday practice. However in a very small thin axial slices in a millimeter slice thickness. فهناخده من فوق لتحت. فهو it provides the best anatomical landmarks can be best seen in T1. احسن حاجه بتبين الاناتومي دايما هي التي 1، بتبين الاكشوال فوليوم وبتبين الحجم الحقيقي والشكل الحقيقي بتاع البرين ستراكشر. اول حاجه بس يا جماعه عايزكم تاخدوا بالكم منها حاجه مهمه قوي اللي هي الكورتيكال ريبون. الكورتيكال ريبون مفيش فحص ما فيهوش كورتيكال ريبون، مفيش سي تي ام ار وات ايفر السيكونس بتاع الام ار، لازم بيبان في فرق ما بين الكورتكس وما بين الوايت ماتر. هنا مثلا هو الجراي وايت ريفرنس هو مثلا زي اللون دوت. This is the cortical ribbon واللي باللون الاصفر هو الوايت ماتر اللي هي المنطقه ديت. الاحمر هو الكورتيكال ريبون اللي هي المنطقه ديت. الجراي السن الصغيره قوي ديت ودي اللي هعرف اميز بيها انا موجود فين. يعني هي دي اللي هعرف اتريس اخد الكورتيكال ريبون دوت بعيني عشان اعرف اشوف انا واقف فين بالظبط. احنا اول ما بنبتدي احنا ابتدينا من فوق خالص، من at the very top end بتاعت البرين. فانا المنطقه ديت اللي هي first station اللي هي before the appearance of the lateral ventricle دي يا اما هيبان فيها frontal lobe يا اما هيبان فيها parietal lobe. and the landmark اللي اقدر اميز فيها الفرونتال لوب عن البارايتال لوب هو السنترال سالكس. فخلينا نحط عينينا على السنترال سالكس الاول وبعدين نقول يبقى ده فرونتال، اللي قدامه فرونتال واللي وراه بارايتال. السنترال سالكس is a the deepest sulcus موجود، ويوجوالي بيبقى في gyrus in front of it and another gyrus behind it and it looks like a sandwich زي الشكل ده كده. This is the deepest sulcus and there is one deep gyrus in front of it which is the motor strip، وفي another gyrus posterior to it اللي هي sensory strip. يبقى انا موجود الحته دي هي السنترال سالكس. يبقى انا ده فرونتال لوب كله وده بارايتال لوب. طيب هو لو ده السنترال سالكس زي ما احنا ماشيين وزي ما احنا متفقين the first gyrus to appear في الفرونتال لوب يبقى دي اسمها superior frontal gyrus. يبقى دي superior frontal gyrus to the right and left اللي هي superior frontal gyrus، وده motor strip وده sensory strip، واللي فاضل هنا ده اكيد هو superior parietal lobule. نمشي شويه، ننزل لتحت شويه لحد احنا ابتدينا من فوق اهو ومكملين لحد ما بيوصل في لاند مارك مشهوره قوي
وسهل ان انا احط عيني عليها قوي. معلش عفوا. كويس. انا هنا برضو ستيل ده الديبست سالكس. ولو واخدين بالكم يا جماعه في بدل ما كان التو جايراي دول مستقيمين كده، في لوب حصل هنا زي بالذات على الليفت هاند سايد، على الليفت هيمسفير، وفي closer to it بس مش واضح قوي برضو small convolution, small gyrus prominence. This is the hand area، ودي اسمها اوميجا ساين او inverted اوميجا ساين عشان للتحديد. يعني الانفيرتد اوميجا هي شبه الاوميجا شكلها عامل كده كويس، وهي انفيرتد اوميجا. دي الهاند اريا، لان دي الهاند الفاين ديتيلز اللي بتحصل بتاعت الهاند فانكشن. انا بحط عيني عليها، بحاول ادور لما يبقى السنترال سالكس دي رايحه من عيني مش عارف اوصل ليها، بحط عيني الاول على على الانفيرتد اوميجا ساين عشان اعرف ان ده السنترال سالكس، واللي قدامه يبقى فرونتال لوب، بوستيريور تو ات يبقى البارايتال لوب. فنشيل الماركينجز. يبقى احنا دي سنترال سالكس كويس، ده superior frontal ابتدى يبان another gyrus which is the middle frontal gyrus، يبقى دي middle frontal gyrus. وده motor strip، ودي sensory strip to the right and left، وده superior parietal lobule. ابتدى يبان هنا deep another deep sulcus هيبتدي يبان في السلايدز اللي تحت. ده الانترا parietal sulcus هيبتدي يبان واحده واحده as we go down. هنا احنا لسه لحد اللحظه دي احنا كل ده في الفرونت، اللاترال فنتركل ما دخلش في الصوره. فاحنا لحد اللحظه دي احنا برضو ان فرونتال او بارايتال. طيب ده الديب سالكس ده هو ده اللي فاصل السوبيريور بارايتال لوبيول عن الانفيريور بارايتال لوبيول. وستيل احنا عدينا الهاند اريا، يبقى احنا في الاخر الستريب بتاعت الموتور والسنسوري ستريب. ستيل السالكس دي ذا موست ديب، في جايرس قدام منها يبقى دي الموتور، واللي وراها دي السنسوري. سوبيريور فرونتال جايرس، ميدل فرونتال جايرس، وده سنسوري ستريب. ده موتور ستريب، عفوا ده السنترال سالكس، موتور ستريب، سنسوري ستريب، ودول الفيرست تو جايراي. المنطقتين دول لما هيحصل فيهم ليجن، اتوقع ان السوبيريور فرونتال جايرس دي بيحصل معاها ليجن بيسبب ابراكسيا او ديسبراكسيا، والميدل فرونتال جايرس دي فيها الفرونتال اي فيلد، فممكن ليجن يبقى بسيط هنا ويبقى العيان عنده جيز ابنورماليتي. This is for our reference عشان لما نبتدي نشوف الحالات يعني. كويس. تعالوا نشوف الكلمتين البساط دول، تعالوا نبص عليهم بس في يوجوال باثولوجيز احنا بنشوفها كل يوم يعني. فنرجع تاني للسلايدز. كويس. احنا كنا اتكلمنا ان ده سنترال سالكس كويس، وان ده فرونتال. سؤال انا هجاوب عليه بعد كده، الاسئله انتوا اللي هتجاوبوا عليها ان شاء الله يعني. المنطقه دي ده اسكيميك ليجن، وده في الميديال سايد مش في اللاترال سايد. المنطقه دي واخده من الميدل سيريبرال ارتري، ودي من الانتيريور سيريبرال ارتري، فده في الانتيريور سيريبرال دومين، ودي سنترال سالكس. ومتوقع ان ده بدام ده الموتور ستريب ودي قريبه قوي من الموتور ستريب، I can expect ان العيان ده تقريبا عنده مشكله اللور ليمب اكتر من الابر ليمب، ومع انها صغيره قوي. كويس. طيب ده اول سؤال. احنا هتلاقي البولينج سيستم بيطلع مع كل سؤال، مع كل سؤال هساله لكم. الاسئله يا جماعه في الفري ان انت تجاوب، ما فيهاش صح وغلط قوي يعني، مش القصه يعني مش محسوكه قوي يعني. and we will learn as we go through. فيعني I encourage ان احنا كلنا يا جماعه نشارك. انا هدي مساحه مثلا بس for the sake of time، هدي مثلا مساحه حوالي 20 ل 30 ثانيه لكل سؤال، ونجاوب مع بعض. احنا دلوقتي شايفين left frontal lesion، والليفت ده يا سيدي مش مهم التشخيص خالص. It's not necessarily to have the diagnosis. This is an ischemic lesion. بس what the question really is هو which and this is frontal. This is frontal for some simple reason ان ده anterior، ان ده most anterior of the brain, but for one necessary skill that this is the central sulcus because this is the deepest one, and it looks like at the lower half of the motor strip at this region. This is the motor strip, sensory strip, and this is the frontal lobe. هو الليجن دوت يا جماعه موجود في السوبيريور فرونتال جايرس ولا الميدل فرونتال جايرس ولا الانفيريور فرونتال جايرس؟ ممكن نختار نجرب البولينج. هو ده سؤال المفروض انه يكون سؤال سهل يعني برضه ان شاء الله.
باشمهندس احمد لو معايا، لو البولينج ابتدى يبان. لا هو بصوا يا جماعه، هو في المفروض الباشمهندس احمد ان شاء الله هيخلي فيه بولينج لو نقدر نختار، مش ضروري يبقى على الشات. انا شايف في ناس كتبت 2 وانا شخصيا كنت هكتب 2 لو كنت مكانه. ميدل، ناس كاتبه ميدل، في ناس كتبت سوبيريور. مش في لو الباشمهندس احمد معايا لو نقدر نعمل البولينج وعلى السؤال اللي بعده حتى لو يبقى كويس. هي ميدل ليه بقى؟ لكذا سبب. السبب الاولاني ان ده اول جايرس قابلني وتحتيه سالكس، والسالكس ده ابتدى يحصل فيه افيسمنت، ودي الفاليو اللي عايز اقول لكم عليها. يعني انا بدور على السالكس اللي هي السوبيريور فرونتال سالكس، هنا السالكس دي قفلت. السالكس اللي على الناحيه اليمين on the right hand side is spacious، ما فيهاش اديمه، ما فيهاش ليجن، فات لوكس spacious وواخده مساحه كويسه. ف it adds value ان الليجن ده still an active lesion بشكل او باخر. there is an edema in this lesion, not necessarily مش mass effect. this is not a space occupying lesion, but this is a cytotoxic edema or whatever effacing the sulcus that I should be appreciating in this region. دي الميدل frontal gyrus. when this is not the inferior frontal gyrus because ان احنا الانفيريور frontal gyrus في ال very lower side of the brain وما هياش ولسه ما بانتليش، فانا بان لي هي دوب سالكس واحده باينه قدام، فدي الميدل frontal gyrus. طيب ده ليجن space occupying lesion contrast enhancing space occupying lesion exerting mass effect exerting vasogenic edema وهو ده parietal loop عشان هو posterior, and this is also a parietal loop because like for top left image احنا هنلاقي في central sulcus هنا وفي central sulcus هنا هنا عفوا اسف هنا كويس. وده ادي اللي هي الانفيرتد اوميجا ساين. يبقى انا اللي قدامي ده الموتور ستريب، ده سوبيريور، وده الميدل فرونتال، وده السوبيريور بارايتال لوبيول. كويس. دلوقتي الليجن دوت سوبيريور بارايتال لوبيول ولا انفيريور بارايتال لوبيول يا جماعه؟ نجرب نفسنا. يعني مثلا 15 ثانيه بالظبط لو نحاول. وانا هجاوب معاكم برضه. كويس. في تعليقات ناس كتبت 1 او سوبيريور. ماشي، خلينا الاول اللي هيخلينا نحكم ان ده سوبيريور او انفيريور هو وجود الانترا بارايتال سالكس. كويس. في ايديما وفي ماس افكت، ذس از ديفينيت. تعالوا ندور على الانترا بارايتال سالكس. الانترا بارايتال سالكس ليتس لوك على النورمال سايد. تعالوا نبص بقى على الناحيه السليمه الاول. الانترا بارايتال سالكس هنا وماشي هنا، والحته دي هي السوبيريور بارايتال لوبيول، واللي هيبان لي تحتها هو الانفيريور بارايتال لوبيول. في الكونتراست انهانسد ايمج مثلا زي اللي على اليمين ان ذا توب رايت the gyrus is the sulcus is completely effaced. انا مش قادر اميزها قوي، بس مثلا في at the image دي down left هتلاقي السالكس هنا كويس، والليجن should be appreciated بعديها. الليجن تقريبا في وسط السالكس is quite lower، يعني هو اقرب الليجن نفسه، الماس نفسها اقرب شويه، هو اقرب شويه للانفيريور بارايتال لوبيول، بس ستيل ان ذا سالكس اللي جاوب سوبيريور ما هوش غلطان قوي يعني، بس هي ستيل اقرب للانفيريور بارايتال لوبيول منها للسوبيريور بارايتال لوبيول. طبعا ادي الانفيرتد اوميجا ساين اللي موجوده مثلا في دي في السلايد بتاعت دي، ده الانفيرتد اوميجا ساين. يبقى احنا كده ده superior parietal lobule، ده sensory strip superior parietal lobule، وهنبتدي نكمل في الانفيريور parietal lobule. طيب ده عيان عنده space occupying lesion برضو واوبريتد. التوب ايمج ده بري اوبريتيف، النكست ايمج از بوست اوبريتيف. هل تعتقد ان بعد العمليه مش قبل العمليه، هل تعتقد بعد العمليه ان العيان ده عنده affected hand function على الناحيه الشمال ولا لا، على ايده الشمال left hand weakness ولا مفيش؟
باشمهندس احمد لو ممكن نعرض الريزلتس. تمام يا باشمهندس. 66% قالوا مفيش افكتد هاند فانكشن، وده كويس قوي، دي نسبه كويسه قوي. 43% معاهم حق برضو، ممكن يبقى فيه هاند فانكشن. ما هياش المنطقه يعني كلير كات، بس اي شودنت اكسبكت. هو مش دايما ده الرول، بس اي شودنت اكسبكت. انا توقعي ان مش هيبقى فيه عشان الاتي، عشان ادي السنسوري ستريب، عفوا دي سنترال سالكس وادي سنترال سالكس، وهنا برضو ادي سنترال سالكس، وده البرايتال لوبيول ده في المنطقه السليمه، وادي سوبيريور بارايتال لوبيول، وادي المفروض دي المنطقه اللي فيها السنسوري والموتور ستريب. and it should be الهاند فانكشن quite more anterior في العيان دوت. however طبعا ممكن يحصل بدامجنج افكت، او بسبيس اوكيباينج افكت، ممكن باللوكال سيركتري تبقى انتربتد بفينس كونجستشن حصل من الانترفنشن، ممكن يحصل. بس هو الجراح هنا كان ذكي ودخل في حته هو قاصد يعمل ده على فكره. طبعا دي واحده من السيرجيكال سكيلز، انه يبلان هو هيخش فين وهيشيل ايه. هو ما قربش من سنسوري ستريب. هو لو قرب من المنطقه اللي فيها السنترال لوبيول، اللي هي البري سنترال والبوست سنترال جايراي، العيان هيبقى عنده سيفير بيراميدال او سيفير سنسوري موتور ابنورماليتي، وهم بيحاولوا يتجنبوا ده. فهو الدكتور اللي دخل شايل التيومر حاول ما يقربش من المنطقه دي قدر الامكان، وريلاتيفلي هو مصورها لان هو كان ناجح في كده. فيعني لو طبعا العكس يعني مش هيطلعها في بابليكيشن. فتعالى نجرب في ليجن تاني. ده عيان ميدل ايج ادوليسنت، وجاي بريكارنت رايت سايد ويكنس وسنسوري ديسفيزيا، اتكررت معايا كذا مره، وده شكل الاشعه بتاعته. السؤال كالاتي، هل تعتقد ان الباثولوجي اللي احنا شايفينه قدامنا دوت، احنا شايفين at the top images are diffusion weighted و ADC correction، و at the lower images دي flare. وهل تعتقد، السؤال هو هل في يا جماعه، هل في arterial اللي قدامك دوت، الباثولوجي اللي موجود دوت، هل تعتقد انه arterial ولا فينس ولا حاجه ثانيه؟ هو ليه ارتيريال وليه فينس؟ انا ليه قلت السؤال دوت؟ لان في ديفيوجن ريستريكشن واضح، في تشولكي وايت ديفيوجن ريستريكشن ميلي على الكورتكس، وموجود هنا وموجود هنا، وليه apparent ADC correction. ف this is sort of ischemic changes، شكلها وكانها ischemic changes. بس رايكم ايه؟ رايكم انهي واحده فيهم؟ لو نعرض الريزلتس دكتور باشمهندس احمد. ناس كتير شكت انها فينس، وانزير يعني اللي بيشك ارتيريال او بيشك فينس عنده وجهه نظر، لان في ديفيوجن ريستريكشن وفي اسكيميك تشينجز. however I would argue against both. ليه بقى؟ تعالوا نركز بقى شويه دلوقتي، نحط الاناتومي برضو الاول زي ما عملنا كل مره. ادي السنسوري موتور، ده الديبست سنترال سالكس، واضح انه مش قريب من الهاند اريا، بس هو ده خلاص بدام هو الديبست وقدامه جايرس وراه جايرس، يبقى احنا فين؟ دي السنسوري موتور ستريب، كويس. وده البرايتال لوب، يبقى احنا اللي ورانا ده كله برايتال لوب، معظمه سوبيريور برايتال لوبيول. لو واخدين بالكم نقارن حجم السنترال سالكس هنا بالسنترال سالكس هنا، في فرق واضح، وفي هنا وكأن في السلسايل جايراي بيكيم وايدند عن الناحيه اليمين، فده معناه ان في سورت اوف ريكارنس بشكل او باخر، يعني في اتروفيك تشينجز حصلت هنا. ده رقم واحد. رقم اثنين، ده يا جماعه انتيرو سيريبرال دومين، وده ميدل سيريبرال دومين. هما شبه بعض وقريبين من بعض، but this is one virtue، ان انت تبقى حاطط عينك على الاناتومي بتاع الليجن بتاع البرايتال لوب، قادر تتخيله بشكل متكامل. هو كلهم برايتال لوبيول وكلهم سوبيريور برايتال لوبيول، بس السوبيريور برايتال لوبيول مش واخد ارتيريال سبلاي واحد، هو الجزء الميديال منه واخد الانتيرو سيريبرال، الجزء اللاترال منه واخد ميدل سيريبرال. فما هواش هو الليجن واخد المنطقه بتاعت البرايتال اند ريستريكتد تو ذا برايتال، وما هواش واخد الارتيريال. في نفس الوقت هو مش فينس، لان ما فيش فازوجينيك اديمه عاليه. ثانيا هو برضو doesn't follow a domain، او I would suspect ان ده ممكن يطلع فينس، بس ده lower possibility. العيان ده تشخيص مشهور، بس هو مش مهم، القصه مش قصه التشخيص خالص، قصه السسبشن. انا بفكر في ايه؟ يعني ده لا ماشي ارتيريال ولا ماشي فينس، ولحد هنا انا كنيورولوجيست اشود يعني ده بالنسبه لي يبقى كفايه، يعني ده كويس قوي لو وصلت لديتا ان دي لا هي ماشيه ارتيريال ولا هي ماشيه فينس، مع انها اسكيميك، وده ميلاس، ده ميتوكوندريال انكفالوباثي وز لاكتيك اسيدوزس اند ستروك لايك ابيسود.
مش مهم التشخيص، يعني هو مش دي الاشعه اللي هتشخص ميلاس، بس على الاقل اللي ممكن اطلع منه من الاشعه ديت ان في اسكيميك تشينجز، لا هي راكبه ارتيريال ولا هي راكبه فينس. السؤال ده مهم جدا بقى. رايكم دلوقتي ده فرونتو بارايتال، رايكم ده اتروفيك برين ولا باثولوجيك برين؟ طبعا السؤال اللي بعده هيبقى ليه، بس يعني خلي ليه دي عليا، بس يعني ناخد البول يا باشمهندس، ومعانا بالظبط 15 ثانيه عشان يعني بالبلدي كده is this a normal MRI with atrophy and asymmetry or there's something pathological in this image. ممكن نعرض الريزلتس. ولسه في ناس بتفوت يا دكتور، ممكن نستنى بس 3 ثواني. ماشي يا جميل. كويس، باثولوجيك برين، ممتاز 74% شايفين ان ده باثولوجيك برين. هقول انا الباثولوجي وكل واحد وضميره بقى. دلوقتي ايه فرق الفرونتو بارايتال ريجن يمين عن شمال؟ ده الناحيه دي، الناحيه نبتدي الاول بالناحيه اليمين. كويس. اتروفيك، هو في ديفينيت اتروفي. احنا ده الفوليوم ده ما هوش الفوليوم اللي احنا واخدين عليه من المرات اللي فاتت. ليه بقى؟ لان المره دي انا قادر احط عيني على السنترال سالكس بوضوح، بعد ما كنت يعني بمقع عيني شويه في الكام سلايد اللي فاتوا عشان احط السنترال سالكس. This is a widened sulcus، يبقى ده اتروفيك سالكس، فده خلاص ده محطوط. ده superior frontal gyrus، middle frontal gyrus، intra parietal sulcus، وده parietal lobe. تعال نحط بقى نفس الاناتومي هنا. this is the hand area، وده central sulcus، وده overted omega sign، ده motor strip، superior frontal، middle frontal، intra parietal sulcus in a compact manner compared to the other side. مين فيهم اللي نورمال؟ it looks like ان العيان ده اتروفيك اصلا، ان ده واضح ان ده حد سنه كبير، وواضح ان عنده شويه اتروفي، كورتيكال اتروفي، بس المنطقه دي بقت كومباكت شويه، فانا شكيت ان يكون المنطقه ديت فيها ابنورماليتي. كويس. هل دي سي اس اف عادي وان ده بس مجرد اتروفي ولا لا؟ one very simple clue ان انا ابص على الفيسلز في التي 2 بتبان هايبو انتنس. شايفين هنا يا جماعه دي these are minute vessels. الفيسل اتحرك، بدل ما هو هنا اتحرك بقى هنا and has been pushed by a subdural collection، ودي subdural هيماتوم. بالرغم من ان ده على فكره ده بيحصل كتير، بيبقى عيان جاي ببرزنتيشن غريب فيروح يعمل MRI دايركتلي من غير ما يعدي على السي تي، فنتمس اوت ان انا الوكالايز ماي سمول سبديورال هيماتوما. فدي كويت امبورتنت اوبزرفيشن. كتر خيركم. ال 74% ده نسبه كويسه جدا وتفوق توقعاتي، يعني ان كانت ات هاز بين تريكي يعني. طيب التمبرال لوب نبص عليه سريعا برضو في الاشعه قبل ما نكمل. دي المنطقه انا هبتدي اخش في المنطقه اللي بيبان فيها اللاترال فنتريكل، ونبتدي نشوف شكله عامل ازاي. كويس. احنا هنكمل لحد ما نوصل لما يبتدي اللاترال فنتريكل يبان في الصوره. لما يبتدي يبان اللاترال فنتريكل هيبتدي يبان، انا عارف ان انا في اللور برايتال ريجن، وان هيبتدي يبان لي الانسولار ريجن. لو واخدين بالكم قبل ما ابتدي قبل ما ابتدي في اللاترال فنتريكل، الكورتيكال ريبون اللي احنا اتفقنا عليه في الاول هوموجينس وكونتينيوس، واخد من اوله لاخره، يعني مكمل، ما قطعش ما فصلش. كويس. هيبتدي يحصل له انتربشن اول ما الانسولا تظهر، ابتدت تبان الانسولا. اول ما اللقطه اللي بيبان فيها الانسولا هي دي اللقطه اللي باين فيها، اللي بيبتدي يطلع فيها السيلفن فيشر. سيلفن فيشر هو اللي بيقول لي ان انا في منطقه التمبرال لوب. ابتدى يبان منطقه من الكورتكس ديب، وقدامها برين، وابتدت الكونتينيوتي اللي انا كنت شايفها قبل كده، اللي هو ان انا ممكن ارسم الكورتيكال ريبون بقلم ما يطلعش، ما يشيلوش من على الورقه، ما تفصلش المنطقه، مكمل بيها على طول، ما فصلتش. اول ما تلاقي الانتربشن ده حصل يبقى انا دخلت في المنطقه اللي فيها سيلفر فيشر، يبتدي يبان شويه لخبطه بسيطه كده في الكونتينيوتي بتاعت الكورتيكال ريبون. دي المرحله اللي بيبان فيها اللاترال فنتريكل، المرحله اللي هبتدي اشوف فيها اللاترال فنتريكل. فين هو السيلفن فيشر؟ السيلفن فيشر هو المخرج بتاع الانسولا للسب اراكنويد سبيس هنا.
للمنطقه ديت. ده السيلفيان كويس. وتعالوا نبص بصه سريعه كده عفوا نرجع تاني سكورت، نرجع للصوره اللي هي الاناتوميكال اطلس اللي هو البيسك خالص اللي احنا بصينا عليه في الاول. كان يا جماعه كل اللي ورا سيلفيان فيشر، يعني انا وانا بصور سيلفيان فيشر اللي وراه على طول دايما التمبرال لوب. ما ينفعش ودي فيري كومن ميستيك. ما ينفعش تبقى شايف سيلفيان هنا واقول ان ده مثلا اللي قدامه هو التمبرال لوب. لا، this is a common mistake، ودي مهم ان احنا ناخد بالنا منها. تعال نشوف بقيه الكاتس اللي فيها التمبرال لوب سريعا عشان برضو الوقت ما يسرقناش. كويس. ده خلاص اول ما الكونتينيوتي بتاعه الكورتيكال ريبون تبتدي انتربتد، يبقى انا فين؟ يبقى انا في المنطقه اللي فيها التمبرال لوب. في سيلفيان فيشر هو المدخل الوحيد للانسولا، يعني المنطقه اللي بعيني داخله على الانسولا اللي هي السي اس اف سبيس، هو ده السيلفيان فيشر. ما وراءه هو تمبرال لوب كويس، وما امامه كان فرونتال يا بارايتال لوب. فدي يا جماعه ما هياش تمبرال لوب. ودي نقطه، ودي منطقه مهمه جدا جدا جدا، ليها فانكشنال ريليفانس عالي. دي اسمها الاوبيركولم. الاوبيركولم دي اللي هي اوبيركولم باللاتيني يعني شف. يعني خليني اوريكم شكلها ليه سموها شف. ادي كورونال كاتس، دي الاوبيركولم. لو تخيلت يعني تخيل كرتوني كده، لو انت زي حالتي بتحب الكرتون، فهو في upper lip lower lip and the sylvian fissure كويس. وادي بقيت وش الراجل كويس. فدي الابر ليب ودي اللور ليب. الابر ليب اوف ذا اوبيركولم يا فرونتال لوب يا بارايتال لوب. تعال نبص عليها تاني في الاناتوميكال اطلس الكرتون اللي احنا حافظينه دايما. بس الابر ليب دايما يا فرونتال يا بارايتال، واللور ليب بتاعته دايما تمبرال. تعالوا نبص عليها في الريفرنس تاني، معلش نرجع لها عشان في الاعاده افاده. ادي شكلها كويس. تعالى نزوم عليها. ادي سيلفيان فيشر اللي هو الان بتوين ذا ليبس، ودي اللور ليب كويس. ودي الابر ليب. الابر ليب دايما يا فرونتال وادي السنترال يا اما بارايتال. المنطقه دي ايه يا جماعه؟ دي بروكاز اريا، يعني دي بسم الله الرحمن الرحيم موتور ديسفيزيا. اي ليجن في الحته الصغيره اللي قدام ديت اللي هي الابر اوبيركولم، سواء هنا او هنا او الوايت ماتر اللي تحتيهم، لان الوايت ماتر اللي تحتيهم هي الاركت فاسيكولس، الليجن في المنطقه ديت will produce a significant language impairment. فمثلا معلش عفوا ديسكورد. تعالوا نشوف حاجه بنشوفها كلنا واشتغلنا عليها كتير، اللي هو الميدل سيريبرال ارتري اوكلوجن. تعالوا نحط الاناتومي اللي احنا عارفينه accordingly. يعني ادي سيلفيان فيشر كويس، وادي الانسولين، وادي خلينا في الليفت هاند سايد ايمج فيها سيلفيان فيشر in a partial volume، ودي هنا insula. So what lies in front of the insula is either frontal أو parietal. What lies below, posterior to the sylvian should be الtemporal lobe. طيب هنا لأن في effacement السيلفيان مش موجود تقريبا، يعني اختفى تماما، مع إنه هنا مريح وباين قوي على الليفت هاند الرايت هاند سايد. المنطقة الثانية الليفت ميدل سيريبرال هنا affected وeffaced ومش قادر أطلع منه السيلفيان. And this is a sign of edema of course. طيب الحته دي بروكاز اريا، بالرغم من ان المنطقه دي posterior ودي temporal could be causing sensory dysphasia، بس still المنطقه اللي هي القدام الاكتر اللي هي affected قدام will causing more motor dysphasia. مع ان مثلا انا ممكن ابص على دوت واقول ان ده البوستيريور برانش بتاع الميدل سيريبرال and it should only be contributing to sensory dysphasia. بس لا، هو الحته دي كل ما هتتاخد اكتر، الحته الصغيره البسيطه ديت الايلاند الصغيره اللي هي البارايتال اسمها فرونتو بارايتال او البارايتال اوبيركولم او الفرونتال اوبيركولم، دي المنطقه اللي فيها اللانجوج ارياز
وكمان الفاكرين اللي هي الوايت ماتر فاسيكولس المشهوره اللي هي الاركويد فاسيكولس، هي ماشيه من هنا من البارايتال لوب وماشيه من خلال الاكسترنال كبسول عشان توصل للمنطقه بتاعه البارايتال اوبيركولم والفرونتال اوبيركولم. فانت لما حصل اسكيميا هنا في الحته الصغيره دي، الحته دي برضو interrupted the arcuate fasciculus. الراجل ده should have a profound language deficit و should be globally dysphasic. طيب ده برضو middle cerebral domain. دي فين يا جماعه الليجن؟ ده ادي سيلفيان وادي الانسولا، ودي اسكيميك تشينج، ودي سمول اسكيميك انذر سمول اسكيميك تشينج. والعيان ده المفروض برضو عنده موتور ديفيسيت محترم يعني. ودي بروكاز اريا. كويس. فرجاء يا جماعه الحته دي ما هياش تمبرال لوب، دي البرايت، دي بروكاز اريا والبرايتال اوبركل. تمام. طيب ناخد اللي بعديها. ده عفوا معلش، ده الانتيريور برانش بتاع الميدل سيريبرال. يعني البوستيريور برانش اللي كنا خدناه المره اللي فاتت اللي هو اللي كان ورا ده، ادي المفروض ان دي سيلفين وهنا سيلفين. كويس. حطيت عيني عليه. وادي الانسولا، ودي بارايتال ذن فرونتال and this how it should be. ودي ده temporal لوب، وده اللي هو الجزء الاخير خالص من البارايتال لوب. فالليجن اللي موجود هنا موجود severely affecting the frontal operculum، وده severe global causing severe motor dysphasia، و I shouldn't expect much recovery من الدمج في المنطقه دي بالذات. كويس. طيب ايه رايكم؟ ده ليجن واخد المنطقه بتاعت الانسولا اللي احنا لسه بنتكلم فيها، اللي هي مدفونه تحت التمبرال لوب. ورايكم ايه؟ ده ارتيريال ولا فينس ولا انفلاماتوري؟ كويس خالص. في مجموعه مننا قالت انه ارتيريال، وهو شبه الارتيريال خالص، قريب من المنطقه الانسولا. بس هو في نون ارتيريال دومين اللي هو المنطقه اللي ورا ديت. دي مش تبع الميدل سيريبرال، ودي انتيريور سيريبرال. يعني انا عشان يكون ده ياخد ارتيريال دومين محتاج ان يكون العيان عنده ACA problem، PCA problem and MCA problem. فده عيان يعني محظوظ قوي يعني ان هو 3 فيسلز حصل فيه اسكيميا على نفس السايد. لا، هو المنطقي ان في سيلكتيفيتي rather than the arterial selectivity. في نفس الوقت المنطقه دي drained by vein اسمه superficial middle cerebral vein، وده ما بياخدش المنطقه ديت ولا بياخد المنطقه دي برضه. يعني ما هواش draining the same territory. فده هربيتك ليجن. ده هربس انكفالايتس. ليه هربس انكفالايتس؟ لانه خد الليمبيك بارت من اللي هو الليمبيك ريجن. الليمبيك ريجن واخد دي السنجلت جايرس، دي المنطقه اللي هي كماله البابيز سيركت، ودي كذلك برضو ليها علاقه. دي اخر التمبرال لوب لفته وهو طالع ياخد بقيه البابيز سيركت. والانسولار ريجن also considered one of the allocortic cortices، ودول ليهم preferential selection عن في الهربتيك مثلا، زي مثلا حاجه في فيروس زي الهربس انكفالايتس. فالسلكتيفيتي المره دي ما كانتش على الارتيريال دومين ولا على الفينس دومين، واتلخبط. يعني هي ممكن تلخبط شويه معلش. طيب المرحله اللي في التمبرال لوب اللي هي الثالثه، اللي هي احنا اتفقنا احنا خدنا اول مرحله يا جماعه اللي قلنا عليها فرونتو بارايتال. المرحله الثانيه اللي فيها فرونتو بارايتال تمبرال اوكسيبيتال، وخلصناها. المرحله اللي هي اول ما يبان لي الانتيرور بول بتاع التمبرال لوب. خلينا ناخده على الاطلس برضه سريعا نبص عليه هتبتدي تبان ازاي يعني. Dear Dr. Muhammad, if you can proceed in more English. Yes. Minimize the Arabic a bit. So this is the third station that we will pursue. Whenever I can see the anterior pole of the temporal loop, this is the insula,
and this is what we have agreed upon. Then in the frontal parietal operculum, temporal lobe, temporal gyri runs posteriorly, and frontal parietal operculum. With time, as I go down, هلاقي I will find إن ابتدى الإنسولا starts to fade out, and the temporal lobe starts to make its very famous anterior pole. كويس. I should organize myself into looking into these particular structures one by the other. At this station, there should be a cisternal space, which is the basal cistern اللي فيه circle of Willis, اللي هو هنا اللي هو فيه middle cerebral goes in this way, another middle cerebral, and the anterior temporal pole, which is the forest, the most anterior part of the temporal lobe, and the uncinate part of the temporal lobe, which is the most medial one. So I should always keep my eyes onto looking into these structures. First is the subarachnoid space. Second is the pole, which is the most anterior end. Third is the gray matter structures that lies here. ودول اللي هم كالآتي. دول I should عفوا yes كويس جدا. So temporal pole, subarachnoid space, which should have the middle cerebral goes through around the temporal lobe. Amygdala, which is a gray matter structure. Temporal pole, temporal horn of the lateral ventricle, and hippocampus. So for a second time on the left hand side, on the left hemisphere, this is the space where the middle cerebral, whether I should look for the middle cerebral, and also for any abnormality in the circle of Willis at this region. Temporal pole, amygdala, until runs and as far as the temporal horn of the lateral ventricle, and then runs the hippocampus. Why I'm not fully seeing the hippocampus? Because the hippocampus is running a diagonal orientation, and I'm taking the slices not in a plane oriented with the hippocampus. I will draw it in a very simple way. This is how the hippocampus should be, and this is how my slides are running. So I will need to look at the hippocampus at different slices one by one. This is the most anterior part of it. It starts right posterior to the temporal horn, and it runs as a gray matter structure. Gray ليه؟ عشان ادي الcortical ribbon with that color, and this is the gray matter structure, which is the hippocampus. But I will look at like this one, and a slice by slice, عشان اقدر ابص على الهيبوكامبس كويس. في الاكزيال كاتس بالذات محتاج ابص عليه على كذا سلايس، وانه تبقى مقطوعه على سلايس، على فاين سلايس سيكنس، ومحتاج ابص برضو بعيني على الانجل ديت. بصوا يا جماعه، exactly this part. yes. معلش انا اسف، الهاندلنج بتاع السلايد ان شاء الله يبقى احسن يعني المره الجايه. This very far end، ان دي فيها الانسنت loop of the uncinate part of the temporal horn, and lies the gray matter structure that lies within اللي هو الاميجدالا. Then comes the temporal horn, then the hippocampus, and this is how they should be, because sometimes different pathologies involve different areas of these gray matter structures. حلو. نشوف ده على الباثولوجي، الافري داي باثولوجي. تعالوا ناخد بصه سريعه، معلش لو هنطول فيها سنه. ناخد بصه سريعه على الاكزيال كاتس اللي موجود فيها التمبرال اللاترال الميديال اللي هو الهيبوكامبس. This is how the hippocampus should be.
ده اللاترال هورن بتاع التمبرال هورن اوف لاترال فنتريكل. لو مشينا قدام شويه slightly more anterior هيبقى هنا ده التمبرال بول، ده الاميجدالا still before دي قبل عفوا ده الاميجدالا. وas I go posterior هيبتدي يبان التمبرال هورن، بيبتدي يبان بعديه السويس رول شيب اللي بيبان مع الهيبوكامبس اللي هو في المنطقه ديت. The best way to comprehend the hippocampus is the coronal cuts and not the axial cuts, but for the sake of our time I will not go into more details about this. دي simple pathologies احنا برضو بنشوفها كل يوم، بس يعني فين هبص على where should I be looking in the middle cerebral او لما ابتدي اشوف ال very anterior end of the temporal horn، لما يبتدي يبان البيزا سيسترن اللي بيبان فيها الفيسلز. This is a dense MCA sign وده sign of ischemia, signs of a thrombosed vessel, and this is also a dense MCA and this is also a sign of ischemia. لو if we need to compare, this is a normal middle cerebral and this is a thrombosed middle cerebral. عرفتوا انه thrombosed ليه؟ signal change ده رقم واحد. تاني حاجه السايز بتاعه distended compared to the normal side. كذلك برضو الليفت هاند سايد ايمج الميدل سيريبرال مش باين جزء منه كبارشال فوليوم وجزء منه انه حجمه صغير. التاني ده لما حجمه كبر لما بقى thrombosed بقى distended وحجمه كبر فبان في السلايدز بوضوح مقارنه بالناحيه الثانيه. when it's distended بياخد سايز اكبر فبيبان في السلايدز بوضوح مقارنه بغيره يعني. وده اسكيميك تشينج ده ليجن مشهور قوي اللي هو بتاع البوستيريور سيريبرال. ده طبعا واخد الاوكسيبيتال، بس هو برضو نايس ريمايندر، بس انه ضروري قلت اقول لكم ان دايما الميديال تمبرال اريا بتتاخد بالبوستيريور سيريبرال ومش بالضروره اي ميديال تمبرال. طبعا طبيعه الحال يعني مش ضروري اي هيبوكامبال ليجن هيطلع انكفالايتس في بوستيريور سيريبرال فيسل احيانا بيتاخد. طب هو ليه ده بقى مش انكفالايتس؟ لان الانكفالايتس بيبتدي من النيزوفارنكس ويطلع لفوق فدايما بياخد المنطقه دي كمان معاه. وما بيبقاش ريستريكتد للميديال سايد بس، ممكن يبقى ريستريكتد للميديال سايد لو هيمشي along the hippocampal cells ويبتدي يلف مع الفورنكس، بس ممكن كمان ياخد المنطقه دي اللي هي الخارجيه اللاترال. ده PCA وده middle cerebral. when لو if this line respects the vascular territory and this is why this is a vascular insult and not anything else. كويس. ده diffusion restriction ودي ischemic stroke وده ليجن صعب قوي يعني. ده يعني ده anterior choroidal، ده anterior choroidal ischemia. هو بياخد very small part من التمبرال لوب اللي هي الحته اللي قدام just anterior to the temporal horn of lateral ventricle. ودي دي بيتاخد من الانتيريور كورويدال vessel وبياخد part of the internal capsule. This so we can conclude in the temporal lobe او the inferior part of the temporal lobe supplied with 3 vessels. كويس. PCA وده واحد، الميدل سيريبرال وده واحد، والانتيريور كورويدال وده كمان واحد. there is a good connection ما بين ال 3 vessels على الانستموتيك ليفل بالنسبه للتمبرال لوب. it is quite rare ان يحصل small vessel disease عادي يعدي في المنطقه دي بتاعت الميديال تمبرال. when I'm suspecting middle ان يكون في white matter abnormality موجوده في الانفيريور تمبرال ريجن، هفكر 1000 مره انها تكون small vessel disease اثيروسكليروتيك عاديه خالص قبل ما اقول انها يعني قبل ما اقول انها اثيروسكليروتيك. ده كويت unusual لان الانستموزس هنا عاليه قوي وان is quite rich in blood supply وما بيحصلوش involvement الا في امراض محدوده جدا يعني. طيب ده اللي بقول لكم عليه بقى. ده انكفاليتك ما احترمش البوردر بتاع البوستيريور سيريبرال وخد دي معناها انتيريور كرويدال وخد جزء من الميدل سيريبرال. فده انا I'm quite confident ان ده انكفاليتك بروسيس مش فاسكولار بروسيس. احيانا بتبقى الصوره اصعب بس التيب دي بتهلب تو ديفرنشيت اوت. يعني احيانا كتير العيان جاي بكونفيوجن او بلانجوج وما احناش قادرين نميز اذا كان ده ليه علاقه انه كان اسكيميك ولا كان انفكتيف. always look for the territory. الميديال تمبرال لوب المنطقه دي يا جماعه فيها 3 تريتوريز احنا محتاجين نحط عينينا في الباثولوجي ريسبكتنج ال3 تريتوريز دول ولا مختلف فيهم. لو
undifferentiated، يعني مش differentiating، مش respecting التريتوري. this is infective بالذات طبعا مع الاكيوت برزنتيشن. طبعا المريض ده في ليجن تاني في على الاذر سايد، وده كانت برضو من السبورتنج كونفيدنس، يعني ان غالبا بدل في بايلاتراليتي غالبا البايلاتراليتي دي ما هياش ارتيريال اسكيميا. ده المثال المشهور النادر للفاسكولايتس او للفاسكولوباثي اللي بياخد التمبرال لوب اللي هو الكادسل، وده الاستثناء الوحيد، يعني ده يكاد يكون الاستثناء الوحيد اللي ممكن ياخد التمبرال لوب، وده لانه بيبتدي بيكستند من المينينجيال فيسلز، فيبتدي ياخد الوايت ماتر اللي موجوده في الانتيريور تمبرال لوب بسهوله، وبياخد كمان معاه الاكسترنال كبسول كباترن اوف انفولفمنت، وده الوحيد يعني باستثناء دوت تقريبا ما فيش حاجه تاني. هو بدايه في باثولوجي في المنطقه ديت عاده الفاسكولار انفولفمنت بتاعها ما بيتحطش رقم واحد في الديفرنشال دايجنوز. طيب ده ليجن لو واخدين بالكم هو مكانه فين؟ مكانه في الجراي ماتر ستراكشر اللي في المنطقه ديت، اللي هو اللي اتفقنا عليها ان دي الاميجدالا، دي نورمال سايد، والليجن دوت واضح انه اكسبنسيف، انه سبيس اوكوباينج كبير، وهايبر انتنس، ولو واخدين بالكم it looks like rather cystic. ده واحد من التيومرز المشهوره قوي اسمه الدانت، ديسامبريوبلاستيك نيوروبيثيليال تيومرز. يكاد بعض الناس تعتبره ديفلوبمنتال يعني، وبيبريزنت طبعا بطبيعه الحال لان المنطقه دي سنسيتيف جدا وابيليبتوجينيك، فهو بيبريزنت بابيليبتوجينيسيتي كتيره. لو واخدين بالكم البيزا سيسترن انا جايبه بقى عشان مش بس كده، عشان البيزا سيسترن ايه رايكم فيها؟ يعني هل شكلها زي ما هو ولا ابتدى يتغير؟ اولا انا مش بقيتش قادر اشوف اللي هو السبيس اللي انا شايفه في المنطقه ديت، ما بقيتش قادر اشوفه هنا، فده معناه ان الليجن اكسبنسيف، وان ده ماس ما هوش مجرد انفلاميشن عادي، وانه ابتدى يكروس البوردر، وده المنطقه بتاعت الانكس، والانكس يعني تخوف عشان ممكن يحصل فيها انكل هيرنيشن، ولو واخدين بالكم هو ابتدى فعلا يحصل سورت اوف انكل هيرنيشن. وحاجه ثانيه ان الثيرد كرينيال نيرف ان شاء الله لما نجيله هو خارج من هنا، فهو ابتدى يزق عليه، هو ابتدى يزق الليجن ده كريتيكال، مع انه هو ليجن صغير بس هو حجمه هو كوايت كريتيكال. والكورونال كاتس لو واخدين بالكم البازلر بدل ما هو كان ماشي في الميد لاين ابتدى يتزق شويه، وده معناه ان في سورت اوف ماس افكت ابتدى يحصل على البرين ستيم ليفل، وده this is quite يعني يقلق. الليجن ده مش انفلتريتيف، الليجن ده بيزق بس، بدليل انه مثلا فيسل هنا زي البوستيريور سيريبرال او البيزال فين اوفرزنسال، سواء كان ده ارتري او فين، المنطقه دي الفيسل ما اتاخدش قوي، ما حصلش اسكيميك تشينجز على مستوى الابر ميد برين مع انه تاتشنج الميد برين، فده معناه ان الليجن دوت هو كل اللي عامله انه بيزق بس، مش انفلتريتيف، مش انه بياكل فيه، فانه مش مثلا مش اجريسيف تيومر، ات لوكس لايك ا بنان تيومر، بس هو حجمه ابتدى يكبر وان كريتيكال بليس، فانا مش قادر فانا مش قادر اصبر عليه قوي. let's look على الليفت temporal lobe for our review. ادي التمبرال هورن اوف lateral ventricle، دي الاميجدالا، normal amygdala, and this is the hippocampal region as it should normally be. كويس. طيب دي اسئله برضو سريعه وبعدين ممكن ناخد بعديها بريك. ايه رايكم في باثولوجي في الاشعه ديت ولا ما فيش؟ في ابنورماليتي او في ليجن ولا ما فيش؟ كويس. في معظمنا اكثر من 50% مننا شايفين ان في ايمج ابنورماليتي. خليني اشاور عليها. المنطقه دي كويت سسبيشس كده، شكلها وكانها يعني فيها حاجه، وفي سيجنال تشينج هنا صغيره، وده ديفيوجن ريستريكشن. انا جايب الفيلم ده لانه مشهور قوي في التمبرال لوب ان يحصل فيه ارتفاكتس كتير قوي، is plagued by artifacts، لان حواليه بون، ولان في لانه قريب من سي اس اف pulsations، فهو بيحصل فيه ارتفاكتس كتير قوي. بس انا لو قارنت ده بالناحيه الثانيه فايتس كويت نورمال، تقريبا زي بعض، تقريبا سيمتريكال، وانا في منطقه داخل على البون فيها، لان الحته دي برضو الليجن دوت او الهايبر انتنسيتي اللي موجوده ديت سببها برضو ان انا قريب قوي من الكلوز بروكسيميتي تو ذا سكال بيس، اللي هو الكات الاخيره خالص اللي تحت مع التمبرال لوب.
اللي شك فيها هي تشكك، هي ما تتفوتش يعني، بس ستيل لما ابص عليها كويس وابص على الناحيه الثانيه، دي تول ثانيه ان انا ابص ااكد اذا كان التمبرال لوب. انا جايب دي بالذات يا جماعه بس عشان دبل تشيك قبل ما تقول ان في تمبرال لوب باثولوجي، قارن على الناحيه الثانيه وقارن في مالتيبل سيكونسز، لما بالذات ابعد عن الفلير. يعني بص لما تشك فليجن في التمبرال لوب، بص على التي 2 كمان معاه، او بص على التي 1 اذا كان في فوليوم تشينج او ريليشن او ريليشنز بتاعت الاستراكشرز مع بعض يعني. طيب ايه رايكم في باثولوجي ولا ما فيش؟ ابنورمال كويس، 70% بيقولوا ابنورمال وده كويس. طب طيب انا يعني فور ذا سيك اوف تايم هقول انا الابنورماليتي. كنت المره دي هانفايت حد. الموست سالينت ابنورماليتي في الحته ديت اللي يا جماعه، احنا دي المنطقه اللي واخدين بالكم اللي فيها اللاترال فنتريكل، اللي هي ابتدى نلوز فيها الكونتينيوتي اللي بتاعت الكورتيكال ريبون، اللي بيبان فيها الانسولا، والاكزيت بتاعها اللي هو بتاع السيلفن فيشر اللي هو هنا، ودي بارايتال زين فرونتال اوبيركولم. لو واخدين بالكم هنا الكورتيكال ريبون از انتكت، وهنا ان انتربتد كورتيكال ريبون. في باثولوجي حصل هنا interrupted the cortical ribbon for our ده المطلوب من الفيلم ده، بس انه في حاجه غلط، او في structural changes ابتدت تحصل بس في المنطقه ديت. فانا لو انا معود عيني دايما ان انا ابص على الكورتيكال ريبون الاول، وبعدين اشوف الاكزيت بتاعها من السيلفيان فيشر، واقول ان دي بارايتال اوبيركولم، فرونتال اوبيركولم، تمبرال لوب، بارايتال لوب، يبقى انا كده ايه حطيت عيني بس على الانتكت اناتومي. لو انا جيت اعمل ده هنا، ادي الانسولا انتربتد ده في عيان تيوبر سكلروزس، and this is an emerging tumor حصلت مع الوقت، ودي كانت causing seizures for him. طيب نورمال ولا ابنورمال؟ سريعا كده. كويس. equivocal always double check. ده برضو عشان انا في الفيري لو سلايسز اللي قريبه من السكال بيس، المنطقه دي يا جماعه خادعه، لازم نبص عليها كويس ولازم نشوفها كويس. ده برضو ارتفاكت ليه علاقه بالانترفيس اللي ما بين التيشو اللي هو النورمال او البرين تيشو بالبوني تيشو. لما بيبقوا قريبين من بعض احيانا بتحصل النوع ده من الارتفاكتس. طيب ناخد بريك ولو دقايق بسيطه او دقيقتين ثلاثه. انا عارف ان احنا بيهايند ذا تايم لاين كتير، بس ممكن ناخد بريك دقيقتين ثلاثه، ولو في اي اسئله في الفتره اللي فاتت في الحاجات اللي فاتت ممكن انا معاكم يعني ان شاء الله. النكست سيكشن is quite less structured, if I would say, less structured in what we have been learning in our medical school, because we dedicated much of our exercises in anatomy and much of our training in clinical neurology to what I have been talking about in the first section, which is the lobar anatomy, the centers, the cortical centers, and the surface of the hemisphere. There is a different side of the story about the white matter, because the white matter is not a homogeneous structure. It's not an empty space. It's rather a traffic. if I would say يعني هي اشبه يا جماعه بشبكه الطرق اكتر منها بالمساحه الفاضيه. It looks like a map with too many roads and too many traffic pathways within it, rather than a clear empty space for any pathology to spread through. And it happened with neurological practice, and that we have too many white matter diseases, and they do all respect the traffic roads that happens within the white matter. So when we are just training our eyes and to be tracing the white matter tracts within the cerebral hemisphere, we will be able to differentiate between what should be categorized as a white matter disease and what shouldn't be categorized so. وده هدف السكشن دوت. يا رب ان شاء الله نخلصه على طول. نحاول يكون اسرع شويه برضو، مش هتنقل كتير بين البرزنتيشنز. فدي القصه.
For the white matter tracts are conveying information, and the brain as an information system has an input and an output. فاحنا the input should be ends in virtually all the input that goes inside the brain goes through the thalamus. So this is the thalamic radiation that should be conveying information towards the brain. And at the very far end of the brain processing, there is an output, and it's mostly a motor output, which runs through the corticospinal tract and the corticobulbar tract, and so on. So these are the main fibers for entry and for exit. But within the brain, there is too many processing within. Like there's too many traffics that happens that conveys information from 1.1, 0.2, 0.3, 0.4 before it goes out as an output, as a motor output, if I would say. So there are three types, or two major categories, if I would say, two major categories of white matter fibers. The IO fibers, if I can call this, which are the corona radiata. The corona radiata, I would refer to fibers that are going from the thalamus to the cortex, or fibers going from the cortex to the effector motor units for outwards. And there is a processing, if I would say, processing fibers. For the processing fibers, which carries a big deal of our discussion, actually, there has been a lot of in consideration to these processing fibers, because they do not underlie a clear clinical syndrome, if I would say, because they are called either associative or commissural fibers, and this doesn't causes some deficit, but causing a deficit in associating information, but not a lack of motor output, which is profound to the patient. So pardon me, I will say this also as in Arabic. احنا يا جماعه الاسوشيتيف فايبرز او الفايبرز اللي هي الداخليه اللي هي ابتدت started and ended inside the brain ما فيهاش clinical syndromes قويه قوي زي الكابسولار syndrome، زي البرين ستيم syndromes، لان دول carrying an input او output information critical، وحصل فيهم cessation مباشر، فحصل ديفيسيت واضح، فتحط لها في الكلينيكال في الكلاسيكال ليتريتشر بتاعت الكلينيكال نيورولوجي تحط لها سندرومز واضحه. انما مثلا فايبر مثلا تراكت او كوميشرال تراكت زي الكوربس كالوزم هاز يعني واخد يكاد يقترب من ثلث الفوليوم بتاع البرين كوايت ماتر، ومالوش كلينيكال ريليفنس الا في دوب سندروم او اثنين، وما هماش كونسيستنت وما هماش بيفرقوا في حياه العيان كتير. فاحنا عشان كده مش مركزين بيهم قوي، بس احنا دلوقتي بنشخص من خلال الوايت ماتر باثولوجيز. يعني الوايت ماتر باثولوجيز محتاجه ان انا ابقى ويل اورينتد تو ذا وايت ماتر تراكت اناتومي، فانا لو محتاج ابص عيني عليهم بالرغم من ان ده مش بالضروره يبقى ريفلكتد لكلينيكال انتيتي باينه على العيان. For the sake of simplicity, we have two types of processing fibers. If I will assume that these are two cerebral hemispheres, so if the fiber of the tract is carrying information from point X to point Y within the same hemisphere, this is called associative. And if the fibers are carrying information from point A to point B at the opposite hemispheres, this is called commissural fibers. So the most reputable one is a commissural fiber, which is the corpus callosum, commissural. And for associative, it's arcuate fasciculus because it has a distinct clinical syndrome, but it's not the widest one or the largest one, as we would see. احنا هنا فوق في الكاتيجوري بتاع الاسوشيتيف فايبرز في superior longitudinal fasciculus، وما دام في superior يبقى في inferior longitudinal fasciculus. وطبعا في الاركوت fasciculus، في حاجه اسمها الانسنت fasciculus واخده من الانسنت لوب للفرونتال لوب، انسنت fasciculus. corpus callosum
one of the widest, one of the most voluminous، وتقريبا ما فيش يعني لازم عاده اي وايت ماتر باثولوجي عاده لازم هيعدي على الكوربس كالوزم، بس ملوش كلينيكال انتيتي قويه، يعني ما تقدرش تقول ان ده كوربس كالوزم سندروم. هو في حاجات، في ديسكونكشن سندرومز مشهوره، بس ما هياش في شهره الديسبركسيا، وما هياش في شهره، عفوا ما هياش في شهره اللانجوج، ما هياش في شهره الموتور، ما هياش واخده الرسمه الكلاسيكيه اللي اترسمت في كتب اللوكاليزيشن بتاعت الكلينيكال نيرولوجي. بالرغم من ان في جنب الكوربس كالوزم في anterior commissure وفي posterior commissure، دول يمكن ليهم كلينيكال ريليفنس، مع انهم يعني يا دوب حاجه صغيره قوي، هم ليهم كلينيكال ريليفنس، ليهم كلينيكال لوكاليزيشن عن الكوربس كالوزم. يعني posterior commissure localizable to convergent retraction nystagmus، يعني وانس ان انا شفت convergent retraction nystagmus، this is a pectoral plate and this is a posterior commissure lesion definitely. والanterior commissure هي المنطقه اللي داخل فيها lenticular striate vessels which supplies the most of the internal structures like the basal ganglia and the internal capsule. So they are relevant in a way or another, and neglecting the big brother, which is the corpus callosum, as we will see in the next images. This is how the corpus callosum would look like. It's rather huge. It's not the very small picture, the very small sagittal picture, which depicts the corpus callosum as just a single band in the middle. It's not that small one. It's rather that huge one, which involves nearly connects every area of the left hand of the left hemisphere to its counterpart on the right hemisphere, and keep this at all cerebral, all along the cerebral mantle, which carries a very huge fibers. And if I just train my eyes to trace the fiber tracts, I would be able to localize valuable information, especially with white matter pathologies. And these are the thalamic radiations, which is quite, this is the corona radiata, and this is the next most abundant fiber pathways that runs inside the brain. So we know two quite famous ones, which is the superior, which carries the sensory information, and the posterior, which carries the visual information. This is the optic radiation, which carries information from the lateral geniculate nucleus to the striate cortex. There's also anterior part, which is not involved in a clinical syndrome in neurological practice, but this carries much of our personality and behavior, and interruption of this anterior thalamic radiation carries significant personality changes we collectively call as a frontal lobe syndrome. But this is one of the connectivity circuits, one limb of the circuit of the frontal lobe, which is a quite important one, and also an inferior one which connects to the auditory, carries the auditory information. And this is how they should look like. I will look for the basic plan for the associative fibers in our model that we created for ourselves. احنا station 1 اللي هي قبل ما يطلع lateral ventricle فيها السوبيريور لونجيتيودينال فاسيكولس يا جماعه. So most of the white matter fibers في المنطقه اللي فيها قبل ما يطلع فيها lateral ventricle runs anteroposteriorly carrying the parietal lobe information to the frontal lobe، ودي ليها علاقه مباشره بالسنسوري موتور انتجريشن. كويس. المنطقه اللي فيها اللاترال فنتريكل احنا شفنا فيها وايت ماتر تراكت اللي هو اللي ليه كلينيكال ريليفنس معانا، اللي هو الاركويد فاسيكولس، اللي هو الكاريز انفورميشن from vernix on the posterior language areas to the anterior language areas. ودي كنا شفناها اللي هو علمت لكم عليها من from the temporal lobe to the parietal and frontal operculum اللي هو اللي واخده اللانجوج circuitry. والمنطقه اللي تحت الثيرد بارت واخد occipital information runs forward to the temporal lobe and runs also to the frontal lobe، ودي اسمها inferior longitudinal fasciculus. يبقى احنا في الثلاثه ستيشنز اللي احنا اتفقنا فيهم مع بعض، المرحله الاولانيه يا جماعه في فايبر باثواي ماشيه من ورا لقدام
والاورينتيشن بتاعها من ورا لقدام، وفي فايبرز في الستيشن الاولانيه اللي هي دي هسميها سوبيريور لونجيتيودينال فاسيكولس. المرحله الثانيه هيبقى فيها الاركيوت فاسيكولس، وجزء على فكره جزء كبير برضو من سوبيريور لونجيتيودينال فاسيكولس لانها كبيره قوي. والمرحله الثالثه هيبان فيها الانفيريور لونجيتيودينال فاسيكولس. This is for the associative fibers. دول in addition to the commissural fibers which is the corpus callosum وده quite huge وهوريه لكم in few minutes. والكورونا رادياتا، ان دايما انا عارف انا حطيت عيني في السلايدز بتاع اللي فيها الفرونتال والباريتال لوب على الموتور ستريب والسنسوري ستريب، and I would expect in these areas would result in the corticospinal tract and the corticobulbar tract, and they would create ascending tract in these areas. من هنا تبتدي من فوق and descends downwards as we go through. نبص على طول. انا هنا جبت DTI Atlas. ده diffusion tensor imaging. diffusion tensor ده حاجه ماثيماتيكال، يعني كلمه تنسور دي كلمه ماثيماتيكال، بس هو بيشوف اتجاه الميه ماشي ازاي. فهو شايف، فهو بيرسم الفايبر، فاتجاه الميه ده هو ماشي، الميه دي ماشيه مع الفايبر، مع اللونج اكسس بتاع الفايبر، فبيرسمها ببروبابيلستيك ماب. مش مهم يعني ايه بروبابيلستيك، بس هو بيقول يعني هي تقريبا الميه ماشيه كده، موست لايكلي ان الميه ماشيه من قدام لورا. تعالى ناخدها واحده واحده بسرعه. This is the central sulcus and this is the inverted ده الديبست سالكس، وده الموتور ستريب، وده الانترابرايتال سالكس. كويس، يبقى احنا في البرايتال لوب. وده سوبيريور وده ميدل فرونتال جايرس. ولو واخدين بالكم this is how the fibers go من قدام لورا. كويس، ناخد السلايد اللي بعديها. كذلك بس ابتدى يبان حاجه ثانيه. احنا عارفين ان هنا ده this is the central sulcus, this is the central sulcus and the corticospinal tract should be starting here, and this is how it looks like with this different color codes here. So I would expect ان هنا يبتدي يبان الcorticospinal tract ماشي جنب الانتروبوستيرور اكسيز اللي ماشي فيها السوبيريور فرونتال فاسيكولس، واللي ماشي فيها على فكره برضو جزء من الكوربس كالوزم. كذلك ده انتروبوستيرور central sulcus. I would expect ان كل المنطقه ديت carrying a sensory motor fibers, ascending sensory and descending motor fibers from here and here. ليه؟ لان ده الساندوتش اللي اتفقنا عليه، اللي فيه central sulcus وفيه الموتور ستريب والسنسوري ستريب، وان ده تحتيهم الاندرلاين وايت ماتر دايركتلي تبقى الكورتيكوسبينال تراكت، and in between في السوبيريور لونجيتيودينال فاسيكولس والاذر associative and commissural fibers. ده لحد ما يبتدي يبان this is also the superior associated fiber, the superior longitudinal fasciculus. وهنا المنطقه بتاعت الكورتيكوسباينال، وابتدى يبان المنطقه دي ابتدى يخلص فيها، ابتدى لو واخدين بالكم السلايد اللي بعديها على طول ابتدى يبان فيها اللاترال فنتريكل، فابتدى يبان بوضوح الكوربس كالوزال فايبرز. هو احنا دايما بنتكلم في الوايت ماتر باثولوجي على البيري فنتريكولار ليجن. هو ايه الوايت ماتر فايبر اللي حوالين البيري فنتريكل، اللي هي اللي حوالين الفنتريكل؟ most likely في 99% من السلايدز يعني هو كوربس كالوزم. الكوربس كالوزم عبايه مغطيه اللاترال فنتريكل. فهو كل على فكره يا جماعه كل البيري فنتريكولار ليجنز او البيري فنتريكولار وايت ماتر are commissural fibers carried through the corpus callosum. هنا لما بيبتدي يبان الكوربس كالوزم ابتدى يبان ان في fiber going in this way and that way، يمين وشمال. الجزء اللي قدام ده واضح، جزء واضح لو واخدين بالكم ابتدى يبان فيه سيجمنت واضحه خالص مع اللاترال فنتريكل. اول ما يبتدي يبان لي اللاترال فنتريكل starts to this area of white matter bundle quite evident and quite large. It's most this is a standard and this shouldn't be reversed. In frontal has a smaller forceps and the posterior one has a wider forceps, and this is called the forceps major ودي forceps minor. كويس. The orientation of white matter tracts in this way
are in that manner, in a forceps manner, longitudinal and crossing over in that way. Imaginary, I would imagine that the hippocampus carries information also from this one, carry the information to its counterpart here and here, here and here, and this way, and also the forceps major would run also in this way. Okay, this is a forceps minor anteriorly, forceps major posteriorly, and if we go back to the previous slide, this is the body of the corpus callosum. This is for our comprehension. I will just skip this for a minute. This is the axial sagittal. This is the cut just before the appearance of the lateral ventricle, and this is the body of the corpus callosum. This should be the forceps minor, and this larger one should be the forceps major. Okay. Okay, this is part of the superior longitudinal fasciculus because it's quite large, and this is also the corticospinal tract. If you notice, this is the corticospinal tract, and if I continue the next slide, the next contiguous slide to the corticospinal tract is the emergence of the internal capsule. So the slide just above the internal capsule is the corona radiata that will feed inside the internal capsule and the corticospinal tract, and this is how it should be. And if I continue just even upwards, this would be the site of the internal capsule at the two slides downwards, which are here. So this is simply how the corticospinal tract descends. It descends from the very top end, which carries the motors and sensory strips, and downwards along this particular region until it meets the internal capsule, which is a very quite important structure. And this how we draw the arcuate fasciculus from the temporal region, which carries the vernix area, to the frontal operculum, which carries Broca's area. And this is also the forceps major, forceps minor. This is also forceps minor. And if you notice, just the forceps major had just ended. And I will go, just for our comprehension, I will go back to the sagittal slice to check what lies directly beneath or directly under the end of forceps minor. هو ايه يا جماعه اللي ورا او تحت، عفوا، تحت الكوربس كالوزم مباشره هيبقى الاتي. ودي نقطه مهمه، معلش انا عارف انها برضو يعني هطول الوقت شويه، بس دي نقطه مهمه قوي. ايه الاستراكشر اللي تحت ده على طول؟ هو الاتي: الانترنال cerebral vein courses into the vein of Galen كويس، and the pineal gland كويس. تعالوا نشوف الباينيال جلاند مع بعض اهي كويس. دي التو structures دول are directly beneath the forceps major. لو لقيت اي باثولوجي ابتدى يطلع من تحت لفوق starting downwards and pushing upwards the corpus callosum, I would expect that this would be a venous abnormality or a pineal abnormality, or less commonly to be a tectal plate, which is part of the midbrain tectal brain abnormality. So whenever I find something pathological just below the corpus callosum where it ends, I would expect this to be venous, pineal gland, tectal plate. Okay, and I will go back. Here, yes. Okay, when
the forceps, when the forceps major also disappears, there is, as the lateral ventricle becomes triangular, if I would say, مثلث. This triangle is called the trigon. This trigon is a site for a very important observation. دي الثالاموس، ماشي يا جماعه، وهنا lateral geniculate nucleus. انا همسح دول بس انت تبقى عرفت مكانهم. وهنا نقطه بدايه الاوبتيك راديشن. في راديشن تمشي دغري وسمع الكلام وفي حالها، وفي راديشن يلف anterior downwards and go back، ودي اللي اسمها Mayer's loop. كويس. So Mayer's loop rounds from here, and this where optic radiation should be going through. If you notice, there is a number of colors here. One of them is the optic radiation, which we mentioned. One of them is the corpus callosal fibers, reminders of the forceps major going downwards to the occipital cortex. And if you notice, if you remember that we mentioned a structure called the inferior longitudinal structures. So until now, this is 3, and there's even more, but for simplicity, I will consider this to be just 3 tracts. They are all run in this very small area and packed and densely packed together. So a very small lesion here would cause a significant visual impairment, and the significant associative visual impairment, whether this would be a commissural fiber, an optic radiation, or an inferior longitudinal fasciculus, all as this region carries visual information, and a small lesion here would cause a significant visual impairment compared to how the capsular lesion here would cause a significant motor impairment. This structure collectively called the sagittal stratum, which is a very densely packed fibers carrying from the commissural fibers from the forceps major, the inferior longitudinal fasciculus, which is the yellow one here, going associating downwards to the temporal lobe and front to the frontal lobe, and also as well as the thalamic radiation going زي ما اتفقنا smaller loop and a larger Mayer loop in this way. This is a clearer picture to the lateral geniculate nucleus. If you can see, there is a pump here. This is the lateral geniculate nucleus right above the midbrain and right below the thalamus. This is where it should be, and here it makes the curve for before going to the occipital cortex. I mark this phenomenon or this anatomical phenomenon with the trigon. So always look for the trigon after finishing the forceps major. Just go down for the trigon to depict the remainder of the white matter orientations. And as I told you before, this is a pineal gland, and the vein of Galen should be upwards somewhere in between these 2 slices. If the vein of Galen is normal, you shouldn't be seeing it. If it is abnormal, like thrombosed or inflated, or there is a malformation or a fistula or something, it will enlarge in size, and you will be quite likely seeing a vascular structure running out here or there. So before doubting yourself, you are probably seeing a venous structure, and probably this is the vein of Galen. This is the continuation of the inferior longitudinal fasciculus, I would say. And of course, if we not to forget about the corticospinal tract, which runs in this way, in this slide, upwards, this is the capsule, upwards, capsule as well, corona radiata, corona radiata, corticospinal, corticobulbar, until the very top end of the sensory motor strip. So for our sake of time, I will not get into much sophistication of this, but we will see some white matter disorders. These are diagnosed cases, so you don't need to struggle yourself with the diagnosis, but we will just contemplate how the white matter pathologies look like after revising these information that you probably know, but we just revised this together. So this is
leukodystrophy patient. This guy has leukodystrophy, regardless of its subtype. This is a dystrophy type, and this is a very far, the very top end of the brain. I will try to localize myself with the central sulcus, which should be here on the left-hand side image, here and here. Deepest one, precentral, most central. This is frontal, parietal, large parietal, which means that the patient is not quite orienting itself in a good way in the scanner. And here, for the right-hand side image, also this should be the frontal, the precentral, postcentral, intraparietal sulcus. And this is the orientation of the white matter abnormalities that's being seen here. If you could just depict that this is an anteroposterior longitudinal axis. So this is a white matter disorder, of course. There's something abnormal with the white matter, but if you can see, this is a longitudinal axis, this is a transverse axis, and if you can notice that the longitudinal axis goes with the anteroposterior axis, which runs here for the superior longitudinal fasciculus and the commissural fibers running at the stage 1 of our axial images. So we go down. This also goes with the, if you can just depict, this is the beginning or the emergence of the forceps minor. This is beginning or emerging of the forceps major. Also this slide as well, here, quite involving the whole thickness of the forceps, if I would say. And if you notice, it's the forceps itself becomes atrophic compared to the anatomy that we have been seeing in a few seconds ago. So this is a forceps minor, but the anteroposterior thickness of the forceps is shrunk, and the lesion quite extensively involves it. So here as well. And one important issue to consider, that the lesion, for some reason, it didn't involve the corticospinal tract at all, if I would say, because this is a motor strip, and I should be waiting for the corticospinal tract pathology to be here, and selectively not involved, not here as well. So the lesion causes a negative image of the corticospinal tract, which should be here. And this should be, because it courses along the forceps minor and forceps major, these white matter abnormalities should all be considered callosal fibers. And this is an extensive lesion involving the corpus callosum. This is also aspiring to the corticospinal tract, if you would say, here as well. So this is a selective lesion. This is not a lesion that spreads through the cortex. This selects its fibers and it goes through it and actually causes some sort of volume changes in these fibers, as we can see in the forceps minor and forceps major, because they decreased in size. This is also continuous with prior notion. If you can notice also as well, the arcuate fasciculus is quite spared as well. There should be something abnormal here. This should be here. This is, I will just draw it. This is 1, 2, and ended here. This is the inferior longitudinal fasciculus, and it's involved partially and to a lesser extent. The corticospinal tract is quite spared for this patient. So when you image this patient, or when you see this patient, you would expect that the patient does not have a significant motor abnormality or sensory motor abnormality. It might cause a significant cognitive issues, because these are associative fibers and it integrates different informations, but it does not interrupt a sensory function or a motor function. So I would expect that this person is standing quietly in my clinic, but I wouldn't appreciate, when you go into cognitive assessment, you will find quite major problems with the white matter domains, and you wouldn't find any problem with his pyramidals. Okay. This is another patient with white matter pathologies, profound. Before going into that patient, I would like to also comment about something I think it's quite important here. I'll just remove the markings. If you notice, there is a small white matter sparing just beneath the cortex here as well.
This is a spanning of the short association fibers, what's called the U-shaped fibers. So the pathology here is quite specific, and it's quite specific to ATTRACT, and it doesn't involve just all white matter. It's even involving particular parts of the white matter. And I would say these, for dystrophies patient, it involves patients with different age of myelination. It involves the latest to be myelinated are the first to be involved with this myelination, which is in this case the corpus callosum of the patient. Pyramidal is myelinated very early, and that's why it's relatively spared in this patient. But with time, we might expect that the pyramidal becomes involved as well. So this is the second patient. This is the stage 1, the anteroposterior diameter, the anteroposterior axis of the white matter fibers that we know. There is a white matter pathology, clear, mainly the white matter. The cortex are not involved in a way or another, but if you notice, this is an involvement to U-shaped fibers, slightly more or less. Also here, when you notice, there's a focal liquefactive necrosis closer to a lacunae. The pyramidal here is involved, clearly involved, as well as other fibers, because this would be an associative fibers, but it's not respecting it in a way. It's just a white matter hyperintensity. This is also involvement to the U-shaped, corticospinal, different tracts pathologies. This is a white matter abnormality, but it doesn't behave as it respects one road or one traffic pathway or another. It just involves the white matter as long as it gets. So this is a quite extensive white matter pathology, if I would say. And if you notice, for some reason, it didn't involve like the parietal. Also involves the deepest part of the parietal, the most anterior part of the parietal lobe, and the deepest part of the frontal lobe. The most anterior part of the frontal lobe is slightly spurred, but the deepest part is quite extensive. External capsule is involved. Quite involvement to the whole white matter of the deep parietal, the deep frontal lobe. External capsule. Of course, you would have guessed this is a caudal patient, and also it involves the temporal horns that we have seen another patient was a couple of slides earlier. And if you notice also, there is an ischemia to the gray matter. There is also an ischemia to, I think, the brainstem. You would notice like scattered hyperintensities all through. This is the third patient, and this is the stage 1 of imaging. As we can see, there's a white matter lesion here. It looks edematous, inflamed, in a way or another. This is quite evident that this is edematous. But let's trace one lesion by another. I think this lesion looks like it involves part of the corticospinal tract. This one. Let's trace it downwards. It continues here, here. So this is lesion number 1. I think there is a lesion in the left hemisphere that involves a tract, but because we are cutting in an axial section, we are not able to comprehend the whole thickness or the whole length of the lesion in one slide. But this is a corticospinal, because I would expect this corticospinal to be here, because this is the central sulcus and this is an omega sign, motor strip, sensory strip. I would expect that this lesion causing significant motor weakness. So let's go with lesion number 2, and we will mark it with a different color. Let's keep this one high in the parietal lobe. This is the central sulcus, and this is the intraparietal sulcus, and this is the very start of the lesion, and it descends downwards here as well, until it touched the ventricle, and here as well. This is a quite extensive lesion, a quite lengthy lesion, but in the superior inferior axis, not the right, left, or the anteroposterior. So this is a single extensive lesion, and it touches the ventricles up to close to the cortex. If we can imagine the coronal cuts for this particular patient, like I will draw it, try to draw it here. Here.
the lesion, and this is a ventricle, the lesion goes this way here. And this is the callosal fiber, because the callosal fibers always start in the periventricular region, which is here, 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 and as long as it gets upwards. So this is a callosal fiber lesion. This patient has an acute disseminated encephalomyelitis. If you would expect it wouldn't cause a much problem when you have the clinical as well as in sees these images to diagnose this as an add-on. But for your own comprehension, the white matter lesions that appears in add-on also respects the white matter tract, which as shown in these couple of lesions that we are seeing in this patient. And let's go into final two cases, and I will end this long lecture for you today. So this is a 70-year-old male patient presented to the ER with confusion. When you examined him, you found him to be vitally stable, no fever, no hemodynamics, not hypertensive, subtle left lateralization, as long as with confusion. And if I would say there is no signs of meningeal irritation as well. Lab is unremarkable except for a significant anemia, which is 7.2. The mean corpuscular volume is 95, which points out to a nutritional vitamin deficiency, if we would say, and the total leukocytic count is 1.9, which is leukopenic, and the lymphocytes are 0.4. So he's lymphopenic and leukopenic, and he has a significant hematological change for one reason or another. But this is how his images look like. Let's put what we have been trying to train ourselves and just not to rush into the diagnosis, because the diagnosis wouldn't necessarily be quite one straightforward diagnosis. So it would be, I think this case has been one of the very challenging cases. So we can see scattered white matter lesions here. This looks like the deepest sulcus, which is the central sulcus, motor strip, sensory strip, superior frontal gyrus, middle frontal gyrus, superior parietal lobule, if I would say, here, starting from here. And also this one, this is the inverted omega sign, motor strip, sensory strip, superior frontal, middle frontal. There are white matter lesions very close to the cortex, not sparing the U-shaped fibers, if I would say, if you can see. And this is the diffusion restriction counterpart of these images. Next one, this is the continuity of this lesion. So this also white matter abnormality. There's slight cortical pathology over here, U-shaped fibers here, scattered along the cortex all over. This one, also, this is the sensory strip, the motor strip, sensory strip, intraparietal sulcus, and this is the intraparietal sulcus, and this should be the superior parietal lobule, and this is the inferior parietal lobule. This is a white matter lesion, cortical as well as juxtacortical, if you can say so. And this is the most anterior parts. If you can see, there is a diffusion restriction, enhancement at the periphery, isointense at the center, also for this lesion as well. And here's more voluminous part of the parietal lobe lesion, the non-dominant part. Also the same as we witnessed in the non-dominant hemisphere, we found sensory motor change, white matter, cortical, as well as juxtacortical. Midline cortical patient, cortical pathology is still present as well. Here is the very final end of the parietal lobe lesion, and this is part of the parietal lobe. For our comprehension, this is the sylvian, because this is the insula, and this is the outwards of the insula, and parietal operculum, frontal operculum, and also this one is the outlet of the insula. So this would be the parietal and would be the frontal operculum. The lesion continues downwards, even it started very high at the parietal lobe, and it descended along until very low at the inferior parietal part.
So what is the pathology? That is a question. Was which type of pathology you are suspecting? This is a vascular, infective, or toxic? This shouldn't be a difficult question, if I would say. كويس. معظمنا most of us 55% to the infective pathology. toxic pathology quite موجود في احتماليه انه يكون toxic لسبب او لاخر. vascular قليل جدا. انا سعيد جدا بان الفاسكولار اقل حاجه، لان ده would involve quite different vascular domains: anterior cerebral, middle cerebral, posterior cerebral. كمان لا مش متاخد قوي، بس anterior cerebral وmiddle cerebral patchy to different sides. and most importantly انه مش واخد cortical subcortical، هو واخد ال white matter fibers وال U-shaped fibers and sparing to the cortex. وده ما يحصلش مع الفاسكولار ليجن. الفاسكولار ليجن هياخد الكورتكس وما تحتها، لان الفيسل لما بيتقفل من فوق تبقى most ischemic region هي كورتكس، وينزل in a wedge shaped manner زي ما يعني الكلاسيكال بتاع شكل الفاسكولار ليجن. فهو this is not a vascular lesion. It looks infective. حد ممكن يتطوع يقول ايه ممكن الانفكشن اللي بيعمل الشكل دوت؟ قبل ما اقول هو ايه، بس خلينا ناخد السؤال اللي بعده. ايه رايكم الخطوه الجايه تبقى ايه؟ CSF examination ولا الهيماتولوجي كونسلتيشن؟ ده طبعا سؤال ما فيهوش صح وغلط، بس يعني خلينا ناخد الدسكشن بعديها يعني. كويس. CSF examination. وطبعا هو السؤال ده يا جماعه ما فيهوش صح وغلط، بس هو انا هقول لكم وجهه نظري المتواضعه. This is quite an infective pathology وواضح ان السبب immune deficiency. يعني بشكل او باخر هو الراجل ليكوبينيك and lymphopenic، وده hinders the patient at the risk of a myriad of CNS infections. ويعني انا هبقى quite suspicious between two diagnoses مشهورين. يعني مثلا واحد منهم مثلا يكون هربس، اللي هو الهربيتك فورم اوف CNS infections، وده وارد طبعا بيحصل مع الليمفوبينيا. والديفيوجن ريستريكشن اللي حاصل دوت الباترن انه حاصل مارجنال رينج انهانسمنت، وكانه يعني شبه الرينج انهانسمنت اللي بيحصل في الكونتراست، بس دي حاصله في الديفيوجن مش حاصله في التي 1. مخليني شاكك ان العيان ده ممكن يطلع PML. في جميع الاحوال هو انا مش شاكك انه حاجه تاني غير الانفكتيف، وانا مش هعمل كلتشر. يعني مش هعمل الفيروسز ما بيتعمل لهاش كلتشر، ممكن يتعمل لها DNA PCR. في الحاله دي CSF اكزامينيشن كويس لو معاك PCR كويس. وانا في جميع الاحوال غالبا هضطر ادي امبيريكال انتي بايوتيك. لو هو PML فهو حله الوحيد ان الاميون سيستم بتاعه يرجع يتعافى، وهو ملوش علاج. and quite suspicious for a PML. فانا غالبا هبتدي ادور على سبب الاميون ديفيشنسي اللي حصل، وغالبا ده هيبقى اصل علاجه، وهكفر بامبيريكال انتي فايروس. ده رايي شخصي يعني. طبعا القصه مفتوحه ما فيهاش صح وغلط، بس دي وجهه نظري. هو كده له مثلا فاسكولايتس وله it might be suspicious for toxic، بس انا هراجع toxicological review وهشوف التفاصيل بتاعته. وانا عندي already evident ان العيان ده immunodeficient. ممكن تطلع بمنتهى البساطه من دواء بسيط من اللي بيتاخده عمال على بطال، عمل بون مارو سبريشن مع الوقت، او ان الراجل ابتدى يخش في سورت اوف يعني رينال انسفشنسي او حاجه، الكليرنس بتاع دواء او التاني من الليفر او من الكدني ما بقاش كويس، فابتدى يبقى توكسيك تو ذا بون مارو، وابتدى يدخله في السيكولي ديت. او انه كوايت مال نورشد بيشنت فدخل في الاميون ديفيشنسي ديت، او انه عنده اندرلاينج HIV او وات ايفر. بس ده ليس لايكلي. هو وارد ان مجرد الليمفوسايتس لما تقل شويتين ممكن العيان يبقى معرض لحاجات كتير قوي يعني including البي ام ال ويبقى دي نوفو كويت رير. بس لان برضو الليمفوبينيا اللي بتحصل اوت اوف نيوتريشن او اوت اوف بون مارو سبريشن ما بتبقاش شائعه قوي يعني. طيب ده عيان اخير ونخلص على كده. ده 65 years old male وعنده sensory dysphasia اكتر من موتور، يعني عنده جلوبال بس sensory اكتر من موتور، ودي كانت جايه acute onset. وهو كان جاي، ودي actual case، وكان جاي لنا عامل رنين كويس. وادي رنين يا سيدي. ده فلير وفي السيجنال ابنورماليتي اللي انتم شايفينها ديت. نبص عليها مع بعض بتفاصيل شويه. انا هحاول اعمل لها زوم كويس. ده المنطقه الاولانيه، الفيز الاولاني في الاكزيال كاتس. احنا تعالى نحط ادي السنسوري ستريب اللي فيه الهاند اريا، وده الموتور، ده سنسوري. في سيجنال ابنورماليتي موجوده هنا spreading all through، وهنا وموجوده هنا كويس، موجوده هنا هايبر انتنسيتي، وفي هايبر انتنسيتي قدام
كذلك هي واخده الرسمه الجايرس، رسمه الجايراي والسالساي. لو واخدين بالكم في هايبر انتنسيتي هنا، هايبر انتنسيتي هنا. لو واخدين بالكم دي مش واخده برضو شكل الجايرس الكورتكس قوي، يعني هي ترازر سراوندز ذا كورتكس. تعالوا نشوف اللي بعد كده. فطبعا فور ساتش باثولوجي يعمل سنسوري ديسفيزيا طبعا، هو من غيره يعني ممكن طبعا يعمل سنسوري ديسفيزيا بالذات في المنطقه ديت، ودي كمان تعمل موتور كمان يعني المنطقه ديت. ليه؟ لان دي البارايتال اوبيركولم، فرونتال اوبيركولم، وده التمبرال لوب، وده التمبرال لوب، وده بارايتال فرونتال. يبقى احنا رسمنا اللانجوج ارياز اللي ممكن تبقى انفولد في العيان ده. وطبعا سنسوري ابنورماليتي لان غالبا السنسوري موتور ستريب انفولد معانا. بقيه البرين مش باين فيه حاجه قوي يعني. دي يعني لو واخدين بالكم الحته ديت من التمبرال هورن من الهيبوكامبس يعني سسبيشس، بس مش مكمله في بقيه الهيبوكامبس، فانا ما اعتبرتهاش قوي. هي برضه سسبيشس هنا، فواضح ان دي بالسيشن ارتفاكت او وات ايفر، وما ما وثقتش فيها قوي لان حتى برضه السلايدز اللي بعديها كلير نورمال، فاي كودنت كونسيدر ذس از ا باثولوجي، والعين مش بريزنتنج بيها عامه. ف رايكم ايه؟ ايه النكست دايجنوستيك ستيب اللي لازم تتاخد لما تشوف الاشعه ديت؟ الاوبشن الثالث لو حد حابب يعلق مش عايز يختار اوبشن 1 او اوبشن 2 وحابب يعلق او يقول اوبشن مختلف يعني عن اللي موجود. كويس. 66% for check for 66% for check for LP and MRV. This is quite يعني معظمنا most of us اختار انه يشك في الفينس باثولوجي او الانفكتيف باثولوجي. I would put an infective pathology، بس انا جايب العيان ده بالذات يا جماعه لان احيانا الايمجنج بيخدع زي ما بيساعد. العيان ده ما كانش صح انه تعمل له رنين الاول. العيان ده الباثولوجي بتاعه، تعالوا نرجع له، الباثولوجي بتاعه مش في البرين، الباثولوجي بتاعه حوالين البرين. تعال نشيل الماركينجز، للاسف مسكت ما طلعتش، مش هتطلع للاسف. لو واخدين بالكم يا جماعه انا اسف، ناخد لون تاني. الليجن اللي هنا ده بره البرين، الليجن اللي هنا بره البرين، والليجن ده واخد الجايري فورم سراوندينجز بتاعت البرين هنا، وده برضو واخد ليجن اوتسايد البرين. العيان ده simply extra axial blood collection بمنتهى البساطه، وما تصورش عفوا وما تصورش سي تي. يعني صورته سي تي هيبان ده كسبديورال كوليكشن ليه اكستنشن شويه، ده رقم واحد، وده الموست لايكلي تو ا ليسر اكستنت ان ده يبقى سبديورال كوليكشن ما هوش بلاد ويطلع مثلا زي انفكشن، مثلا زي مننجايتس. بس عيان المننجايتس ليه كوايت راذر ديفرنت برزنتيشن، ما هوش البارينكيمال كونتنت زي قدر البرين تيشو اللي انفولد في العيان ده قليل جدا وتقريبا مش موجود. وده بيارجيو اجينست انه انكفاليتيك بريدوميننت، يعني لو هيطلع انفكتيف هيطلع مننجيتك مش انكفاليتيك، والكلينيكال بتاعه ما هوش going through into it. ده رقم واحد، بس ستيل محتاجين نحطه، عشان كده اللامبر بانكشر ما هوش اختيار وحش يعني. النقطه الثانيه انه فينس باثولوجي، فاي ارجيو اجينست انه فينس باثولوجي اطلاقا. ليه بقى؟ لان الهيمسفير كلها من اولها لاخرها، من الاوكسيبيتال لوب تو ذا رايت تو ذا موست انتيريور فرونتال لوب متاخده او فيها باثولوجي، وده ما ينفعش يبقى حاجه غير مثلا يكون اكستنسيف سوبيرو ساجيتال ساينس. والاكستنسيف سوبيرو ساجيتال ساينس هتاخد الناحيه اليمين زي ما هتاخد الناحيه الشمال، مش هتبقى ناحيه واحده عمرها، وده مش كورتيكال فين. فthis is not a venous pathology definitely. This is less likely to be an infective pathology, and this is likely to be due to breakage of the rule ان انت تصور العيان سي تي الاول قبل ما تصوره ام ار اي. انا طولت قوي المره دي معلش، عشان بس يعني كنا بنجرب برضو البرزنتيشنز والسلايدز يعني فيها بعض اللوجيستكس، ان شاء الله يا رب تبقى اسهل في الفتره اللي جايه ونبقى ماشيين اون تايم يعني الفتره اللي جايه. وانا شاكر ليكم جدا حضوركم يعني، يعني طولت عليكم شويتين. انا سايب برضو الريفرنس بتاعي لو احتجت تتواصل معايا في اي حاجه، ده الايميل بتاعي الشخصي، ولو في اي اسئله طبعا يعني انا موجود ان شاء الله.
شكرا دكتورة نيفين. First of all, I would like to thank Dr. Bahia and Dr. Niveen for organizing this very interesting course. It's very important by our dear colleague Dr. Mohammed Abu Wafa, well experienced in the neuroradiology, and I guess it's very important to show the radiology from neurology perspective, and this is different. I mean, I really enjoyed your presentation, and it's very illustrated, and you started with the basic, with the anatomy, which is very, very important. And I'd like very much the fish story you started your presentation with, and there is always a say, the more you look, the more you see. So it's always a matter of when you look more to the images, I guess you will see more and more, and you will get more and more information. This is very, very important. I can see actually too many questions. There is one question about if there is any suggested book to understand MRI. What's your recommendation? So this will be a difficult question, actually, but I think the Bible of neuroimaging is the one series of neuroimaging books for Annie Osborne. Osborne has like I think no less than 5 to 6 books, different series. One of them is directed to the neurologists, neuroimaging for neurologists, which this will be a very good start. And my personal preference is Annie Osborne series, all of them. It's quite popular, quite rated, and can easily be found. Annie Osborne, neuroimaging of the brain, spine, neck. I think more than, say, I think at least 5 different books, and they are all quite impressive. Just the images, very brief comments, and highly educative. Yes, totally agree. I guess also there is the Scott Atlas MRI of the brain and spine is also a very good one. Yes, it's a cross-sectional one. Quite educative, of course, Professor. Maybe I can ask you a question regarding archiving of the MRI images. You know, now we are very interested in archiving our images. So would you recommend to do 3D MRI for all patients? And what type of 3D? I mean, just T1 3D, or you will go also for 3D T2 and 3D FLAIR? Well, it's really, if regarding recommendations, this is definitely recommended, because the volumetric images allows you to do a myriad of things and to revise the diagnosis. But it also depends upon the local protocols, because as far as I know, the places where they do the volumetric images have their interpreters, the radiologist and even the neurologist, are quite accustomed to use the system and reconstruct these images in axial, coronal, and so they do not do much other sequences than the volumetric sequences. So as far as I know, some centers do just a 3D FLAIR, a very good one, and a 3D T1, and just it, and nothing, no more anatomical cuts. So the patient had just a time convenient examination of the brain, and they keep a lot of information they can deal with later on. This is provided that they are technically prepared to reconstruct the images and extract whatever they need from the volumetric source image. If this is not the case, I think the most recommended would be just a single 3D T1 image and a thin cut FLAIR, axial FLAIR, and this would be the case, and nothing more. Yeah. So for the very least, the 3D T1 is really quite informative and quite important, and can be handled in many different ways, because it carries some diagnostic
informations regarding lesions, even for multiple sclerosis and for other pathologies, and you are able to do advanced volumetric measurements with it afterwards. Okay, I cannot see more questions. If any of the panelists also would like to add any comments or to ask questions, also for the attendees, still we have, I guess, few minutes, so you can put your questions in the Q&A. Any of the panelists would like to comment or add any questions? I just want to say something that some of the attendants asking about other sessions. Yes, every Sunday, next Sunday, by God's will, we're going to have another session to continue the series. Oh, that's great. So if there is no more questions or comments, I would give the mic to Dr. Naveen to conclude. Dr. Naveen, the mic is yours. Okay, thank you, Professor Hani, for this nice closure. Thank you for being here with us. Thanks a lot to Dr. Muhammad Abu Wafa for this very illustrative lecture, and everybody is just amazed and interested. I know we need much more time to cover all the topics, especially we are not much oriented with this topic. And we'll see you, inshallah, next Sunday, and we announce it shortly. Thank you so much, Professor Al-Bahai. Thank you so much, Professor Maged, for being with us. Thank you, Professor Hani. Thanks for the attendance. Thanks for Novartis for leading this wonderful effort. I really appreciate what you did and this organization from Masr Al-Fain. Thank you and see you next wave. Bye.